احنا تقريبا ثالث او رابع دولة في العالم في نسبة القيصريات. ليه بيشوفوا القيصرية دي عنف ضد النساء مع عملية؟ يعني أنا دلوقتي سيدة اتحرش بيا دكتور، احتمال كبير جدا ما بقاش عايزة اشتكي الدكتور لأن أبقى خايفة. اي جراح بيعمل عملية مريض طبعاً. روحه في ايد طبعا يعني أنا مثلا شفت كتير في مستشفيات الولادة بالذات العنف اللفظي. مصر الحمد لله سمعتها في التحرش يعني سيئة جدا يعني، فده في كله مش بس في الأطباء. بس لما تبقي انت عند دكتور وقلعة صعب قوي. عندك إحصائيات بتقول إن الدكاترة بيعملوا ده أكتر. وعلشان كده احنا بنقول حلول. تعالي نتكلم بقى على عنف العيانين مع الأطباء. دكتور بقى مستباح في حتة برضه كده اللي هو ما تظلموش الدكاترة. بنسمع كتير المرأة نصف المجتمع، هي الزوجة والأخت والحبيبة، وبالتالي إحنا أكيد بنحترم. لكن الحقيقة في أرض الواقع يمكن الوضع مختلف شوية أو مختلف كتير، خاصة فيما له علاقة بصحة الستات، صحتهم الجسدية والنفسية. بيقول لنا قصة تانية، قصة فيها كتير من الألم والمعاناة، ظاهرة متشعبة وليها أبعاد كتير. هنناقشها النهاردة مش بس علشان إحنا مهتمين بالستات وده حقهم، وإن أنا شخصيا منحازة للمواضيع اللي بتخص نص المجتمع، بس كمان علشان نبقى مجتمع أكثر عدالة وحقانية واحتراما لأدميتنا رجالا ونساء. معايا ومعاكم النهاردة الدكتورة منى أبو الغار، أستاذ طب النساء والتوليد، والأستاذة سهى عبد العاطي، نائب مدير مركز حلول للسياسات البديلة. أهلا دكتورة منى. ازيك يا سهى؟ أهلا بيكي. طيب خليني أبتدي معاكم بأول حاجة. هل يعني ناس كتير قوي لما هتبتدي تسمع أو تتفرج على الحلقة هيبقى رد فعلها وبالذات الرجالة، الستات تاني وصحة الستات، واحنا مع نتكلم على صحة الرجال. فايه هي الخصوصية اللي تخلينا محتاجين نتكلم على ما يخص صحة الستات؟ وهنا لما بتكلم على الصحة مش عايزة بس نتكلم على الصحة بمعنى هيلث، بس عايزة اتكلم على الرفاه او فكرة انه الستات تبقى بعافية يعني عافية، فكرة الويل بينج من جميع النواحي. هل الويل بينج او الستات في حالة عافية في مصر، ولا محتاجين حاجات تانية ووضعهم الصحي مش جيد؟ دكتورة منى. لا، هم للأسف صحتهم مش حلوة خالص. الستات المصريات كلهم عندهم أنيميا مزمنة وفيري ستريس، طبعا مضغوطين جدا لأن مسؤوليات كتير، فأعتقد نفسياتهم مش حلوة قوي للأسف يعني. لكن هو طبعا احنا مهم قوي ان احنا نهتم بالست عامة، لأنه الست بتعمل حاجات مهمة جدا للمجتمع، يعني هي اللي بتحمل وهي اللي بتخلف، فمهم صحتها تبقى كويسة عشان تقدر يعني تمر بتجربة الحمل والولادة بشكل صحي ليها وللبيبي، وتنتج بيبي في الآخر سليم. الست طبعا مسؤولياتها كتير قوي، فمهم ان هي تبقى بصحتها، سواء صحتها البدنية او يعني النفسية. فطبعا ده شيء مهم جدا يعني. سواء احنا بنتكلم كتير قوي انا وانت في المكتب على حاجات ليها علاقة بالويل بينج حتى بتاعنا احنا كستات والناس اللي نعرفهم. كواحدة متخصصة أو بتشتغلي في السياسات العامة، رأيك إيه فيما له علاقة بصحة النساء؟ في مشكلة أو إن إحنا محتاجين إيه اللي بينقصنا؟ هو في غياب عامة للعناية والسياسات والقرارات اللي بتعني بشكل أخص يعني الصحة النفسية للستات. فكرة إن التجارب المختلفة اللي احنا بنخوضها كستات بنتعامل معاها كمجتمع وكسياسيين صناع قرار، إن هي تجارب جسدية لازم يبقى فيه تدخل فيزيكال، لازم يبقى فيه أدوية، لازم يبقى فيه دكتور بيشرف على العملية، لازم يبقى فيه ممرضة. بس في جوانب تانية المؤسسات الطبية والصانع القرار ما بيعتنيش بيها، زي الصحة النفسية للسيدات، الجوانب اللي مسكوت عنها عامة. يعني أي ست بتدخل تولد وبتخلف وبتولد، بيبقى دايما الاهتمام إنه طيب العملية مشيت كويس، الولد أو البنت صحتهم كويسة، بس قليل قوي ما الناس بتتكلم على المرحلة اللي بعد الخلفة، قد إيه ممكن تكون صعبة على الست،
وما فيش أي نوع من التدخلات من الدولة إن ده يبقى يكون جزء من سياسات بتعني الويل بينج بتاع السيدات. طيب خليني أخدهم كده حاجة حاجة. يعني في حاجة دكتورة منى ليها علاقة بالعنف في المؤسسات الطبية، والعنف ضد النساء اللي هي الحتة اللي المفروض إنه الستات تبقى بتتعافى فيها، بيمارس فيها العنف بأشكال مختلفة. وخليني ابتدي لأنه هي ليها في ظواهر كتير، في التحرش، في العنف اللفظي، في بس خليني ابتدي بأكتر حاجة يمكن إن ما بتجيش على بال الناس، اللي هي الولادة القيصرية. يعني النسب العالمية من 10 ل 15%. في مصر احنا بنزيد على، انت اوريدي ابتديتي تبتسمي. قولي لي بقى ليه الولادة القيصرية ده يعتبر عنف، وليه كتير قوي عندنا كده؟ ده سؤال مهم جدا، ولازم احنا كلنا نعمل يعني نركز في الحكاية دي، لأنها مشكلة عاملة مشاكل صحية رهيبة على السيدات. احنا تقريبا ثالث أو رابع دولة في العالم في نسبة القيصريات. نسبة القيصرية عندنا 60 ل 70%، وده رقم طبعا خرافي. ليه نسبة عالية؟ ممارسة الطب فيها في بعض المشاكل فيها، يعني انه الطبيب اللي بيتابع الولادة بتاعة المريضة ممكن يكون مش متواجد على طول جنبها، لانه هو عشان هو برضو مضغوط، الطبيب او الطبيبة مضغوطين، فبيشتغل في كذا مكان في نفس الوقت، فمش قادر ان هو يتواجد في طول فترة كام ساعة بتوع الولادة جنب المريضة. طبعا بلاد العالم زي اوروبا وامريكا عندهم سيستم تاني، عندهم سيستم الميدوايف اللي هي الداية المتمرسة، هي اكشولي اللي بتباشر عملية الولادة، مش محتاجين الدكتور، ودي قاعدة نبطشية مش هتتحرك. لكن الطبيب او الطبيبة المصرية محتاجين ان هم يعني يشوفوا، يلفوا على مستشفيات وعلى عيادات، فممكن ما يبقاش قادر يكون جنب المريضة طول عدد ساعات الولادة. الحاجة التانية طبعا التكلفة بتاعة الولادة، برضو العامل الاقتصادي زي ما هو ضاغط على كل الناس، ضاغط على الطبيب أو الطبيبة. ف يعني بيبقى شوية ما عندوش وقت، شوية محتاج، مش قادر يقعد جنب المريضة يباشرها طول الوقت، يعني عايز ان هو يعمل كذا حاجة في اليوم الواحد، فطبعا ده بيخلي قرار القيصرية يبقى أسرع وأسهل. ده بالنسبة للطبيب. بالنسبة للمريضة وأهل المريضة، خلاص بقى هم اللي بيطلبوا. يعني دلوقتي بقى في cesarean section upon request، يعني هم أهل المريضة والمريضة هم اللي بتقولك لا أنا مش عايزة أتألم، مش عايزة أحس بأي حاجة. بنقعد إحنا نشرح لها مزايا الولادة الطبيعية ومشاكل القيصرية اللي ممكن تحصل سواء في ساعتها أو في المستقبل، لكن خلاص هي شايفة إن القيصرية دي حاجة سهلة وبسيطة، هدخل مش هحس بحاجة نص ساعة وهخرج أنا والبيبي. طبعا ده كلام مش دقيق، لأنه طبعا كل حاجة ليها مضاعفات، ولو الولادة الطبيعية بتتباشر بشكل مظبوط المفروض ان الكومبليكيشنز بتاعتها يعني تبقى أقل، خاصة ان احنا شعب بنخلف كتير. فلو السيدة دي ناوية تجيب 3-4 أولاد، ده معناه انها تعمل 3-4 قيصريات، فده طبعا كل قيصرية بتعملها بتزود الكومبليكيشنز، بتزود الريسكس عليها وعلى الحمل. وبقت خلاص يعني بقى ده الترند ان كله بيولد قيصرية ومحدش بيحاول في الطبيعي. الحاجة بقى التانية ان الطبيعي عايز، انا في رأيي يعني الطبيعي عايز تدريب اكتر بكتير من القيصرية، لان للدكاترة طبعا عايز تدريب، وان احنا نتعلم نستخدم الوسائل المختلفة اللي بتساعد على الولادة الطبيعية ومتابعة الولادة الطبيعية، وان انا ابقى شايفة ان الولادة دي ماشية في سكة ان شاء الله في الاخر هتولد طبيعي، لا باين ان الدنيا توقفت، لا اخد قرار قيصرية في التوقيت الصح. عايزة تدريب اكبر بكتير واصعب بكتير، وعشان كده اعتقد دلوقتي بقى يعني الدنيا الناس كلها اتفقت على كده، انه اكشولي تكلفة الولادة القيصرية تبقى بالظبط زي تكلفة الولادة الطبيعية مش اكتر، لان المجهود والوقت والاكسبيرينس اللي مطلوب في الولادة الطبيعية اكبر بكتير. فاحنا مش مركزين بقى في الحتة دي، يعني التدريب الطبيب مش مركز بقى في حتة الولادة الطبيعية، وان احنا نتعلم كل وسائل الولادة الطبيعية علشان نرجع تاني نرجع نسبة القيصرية للطبيعي يعني. طب دكتورة منى معلش، قبل ما عندي بس سؤال استفهامي، لما بتقولي أهل المريضة بيطلبوا، هل الدكتور يعني في بلاد العالم الدكتور المفروض يبقى بيستجيب للمريضة لما هي تطلب وخلاص،
ولا المفروض ان هو يبقى فيه قوانين منظمه لده بتقول يعني في الدول التانية بيقول يبقى ما ينفعش ان هي تطلب؟ لا طبعا هو المريض من حقه ان هو يطلب ويقول انا همضي على كونسنت وهمضي على موافقه وانا عايز ده. لكن احنا دورنا كاطباء عشان احنا عارفين ان ده مش صح، وانه كل حاجه ليها مضاعفات وليها اعراض جانبيه، وانه مش شرط خالص الولاده الطبيعيه تبقى ريسكي اكتر، ان احنا نفهم العيانه ونحاول نقنعها بغير كده. علشان لو كل السيدات هيطلبوا ينتهي بينا الامر بالنسبه العاليه قوي اللي موجوده في مصر. ودي طبعا بتزود الكوست، بتزود التكلفه على المريضه وعلى على الدوله وعلى المستشفيات وعلى الاطباء، وكمان بتزود المضاعفات في المستقبل للمريضه يعني. سهى، الدكتوره منى وهي بتتكلم اشارت لفكره ان هو الدكتور مش بيقدر يقعد جنبها وهكذا، وفي ناس كتير بالذات يعني اللي بيشتغلوا في المجال ده بيقول لك فكره الدايه مثلا او فكره الممرضه. فايه ايه الحلول اللي ممكن تبقى متاحه انه احنا نعملها علشان ما يبقاش عندنا الولادات القيصريه الكتيره قوي دي؟ ده سؤال. بس قبل ما تجاوبي لي على السؤال ده اشرحي لنا كده ليه في الناس اللي هي اللي مهتمه بصحه المراه زي حضرتك ليه بيشوفوا انه القيصريه دي عنف ضد النساء؟ ما عمليه يعني عادي. طبعا هي عمليه، بس هي يعني فيها كذا جانب. اولا انا بيبدو يعني بيبدو ان النساء ممكن تكون هي اللي بتختار ده، بس في الحقيقه اللي بيحصل ان الست ما بيبقاش عندها المعلومات الكافيه، ما بتاخدش وقت كافي من وقت الدكتور يشرح لها بالظبط عمليه السي سكشن دي هتبقى عباره عن ايه ونتائجها ايه. قله المعرفه دي بتخلي قرارها قرار بيؤيد قرار الطبيب اللي هو اصلا بيرجح عمليه السي سكشن. فهو يعني بطريقه ما هو كانه بيغصبها ان هي تختار حاجه هي ما كانتش عايزاها اصلا من الاول، لانه بيشرح لها حاجه او بيوصف لها حاجه والواقع مش كده ابدا. فهي بتحط ايديها او حياتها وحياه ابنها او بنتها تحت ايده، ودي عمليه مش عمليه سهله، وفعليا الريكفري منها ما هياش سهله ابدا. وكل المعلومات دي عمرها ما بتتوضح للمريضه بشكل كافي يخلي ده يكون قرار واعي وقرار حد متاكد ان هو عايز يتحمل عواقب القرار ده. عنف، لانه العنف هي حاجه بتحصل للبني ادم من غير ارادته، من غير ما يبقى هو راضي او موافق على ان حد يلمسه او يعني يتعامل مع جسده بطريقه معينه. فقله المعلومات دي بتؤدي الى عنف. فالحلول طبعا احنا اول ما بنقول فكره ده الناس بتفتكر ان احنا عايزين نرجع للايام زمان والميه المغليه والكلام ده كله، بس احنا فعلا بنتكلم على ايه؟ احنا بنتكلم على مكان وظروف تسمح للست ان هي تبقى بتولد بشكل قريب منها اكتر. هي صاحبة القرار وهي صاحبة المكان وهي صاحبة الظروف اللي هي بتولد فيها. طبعا الداية دي عشان توصل لمرحلة الميدوايف زي ما دكتورة منى بتقول، محتاجة الداية اللي عندنا دي محتاجين ان احنا نعلمها ندربها نتأكد ان هي بتعمل ده بشكل مظبوط بضوابط يعني مش في يوم وليلة، ده أكيد، بس لازم يبقى فيه فعلا البرامج دي بتتعمم، لأن هي موجودة بشكل من الأشكال في الدولة، بس هي محتاجة تتعمم أكتر من كده. ممكن أعترض أنا شوية. حاسة إن إحنا بنجني على الأطباء، وأنا طبعا برضو لازم أخد جانب الأطباء. أكيد. لا طبعا الدكتور بيدي وقت للمريضة، الدكتور اللي بيشتغل صح بيدي وقت للمريضة بيشرح لها. واحنا كلنا دلوقتي بعد ما نسبة القيصرية زادت قوي اتقرصنا جامد قوي من القيصريات الكتير لان شفنا الكومبليكيشنز بتاعتها. فاحنا كلنا دلوقتي رجعنا تاني للترند بتاع لا نحاول في الطبيعي ونحاول. لكن عارفة الموجة كبيرة جدا، العيانين خلاص هو خلاص يعني نسيوا ان في طريقة ولادة طبيعية، هو خلاص هي بقت قيصرية وخلاص. فاحنا محتاجين نرجع تاني. بس احنا بنعمله وبنتكلم على العيانين وبنديهم وقتهم ان لا نشرح لها انه ما تفتكريش ان القيصريه دي حاجه سهله. انا شخصيا بقول للعيانين انه لو انت هتختاري بنفسك انك تعملي اول قيصريه يبقى انت هتجيبي طفلين، مش فيش بقى 3 و4 و5 والاعداد الكبيره بتاعت الشعب المصري ده.
مش هتنفع، لانه ده فيه خطوره عليكي. كل ما عدد القيصريات يزيد كل ما ده فيه خطوره عليكي. فالحقيقه لا، انا شايفه ان الاطباء اللي بيمارس صح بيدي المريضه وقت وبيشرح لها، وبيبقى على فكره عايز يولدها نورمال علشان هو عارف ان ده من مصلحتها في المستقبل. وكلمه عنف هنا يعني برضو انا غصب عني كطبيبه شويه يعني مش مبسوطه منها قوي او مش موافقه عليها قوي. انا فاهمه طبعا، لكن حقيقي في البراكتس انا بشوف ان السبب يعني جزء كبير 50% من السبب ان نسبه القيصريات هو طلب الستات هي واسرتها. يعني هو القرار الحقيقه للاسف ما هوش لوحدها. هتلاقي مامتها واقفه ورا الدكتور عماله تزن، يلا نخلص يلا نخلص، انت سايبها كل ده ليه؟ لا لازم نولدها. ضغط شديد جدا بيخلي الدكتور فعلا مش عارف يبراكتس. بس هسألك سؤال يا دكتورة منى، هل ده يعني موجود في عموم الطبقات؟ لأنه أنا ساعات كتير بحس إنه ده موجود في طبقات معينة اللي هي قادرة على إنه هي تدفع فلوس القيصرية، لكن إنه هو أغلبية الشعب المصري هيبقى لو متاح ليه الفرصة هيختار الولادة الطبيعية، لو مش لحاجة تانية غير إن هي ارخص واسهل. وأسهل. طبعا طبعا، والدكتور يحب يولد طبيعي. بس بصي حضرتك، غير موضوع الوقت وانه هو لازم يعني يجري على رزقه في كل مستشفى وفي كل عياده، انت محتاجه امكانيات غير الاكسبيرينس. انت محتاجه امكانيات، حاجات بسيطه جدا. مونيتور، الست اللي هتولد نورمال دي المفروض يبقى في مونيتور زي ما بتشوفوا كده في المسلسلات الامريكاني، بيسمع نبض البيبي طول ما هي بتولد. حضرتك حتى المستشفيات البرايفت اللي هي يعني ما فيش ممكن ما تلاقيش مونيتور لكل عيانه، يعني فاهميني؟ فاحنا بنتكلم على هو عايز يولد بشكل امن وعايز يبقى مطمن على البيبي ده. في يعني خلينا نتكلم عن المستشفيات العاديه الحكوميه اللي في الارياف، مش هتلاقي ده خالص. مش هتلاقي المونيتور اللي يقدر يمونيتور بيه النبض البيبي على طول. الست ما تابعتش الحمل بشكل دقيق، فجايه في يعني مش متابعه، وجايه بقى مفاجآت وكوارث اوكي. فكره الميد وايف او الدايه دي فكره ممتازه وانا موافقه جدا عليها وعايزه نرجعها، ولان هي دي اللي هتساعدنا بقى في الحتت اللي هي القرى والمدن اللي بعيده عن الدكاتره الكبار اللي اكسبيرينس. والست دي بتبقى ست شاطره جدا وبتبقى قريبه جدا من الستات، وممكن تعمل اللي سهى بتقوله ان هي توفر الولاده اللي هي المريحه الكومفورتبل كده في هدوء وبالراحه وكده. ففي النهايه ان شاء الله تنتهي بولاده طبيعيه. بس ده عايز حاجه بوليسي بقى، ده عايز الدوله بقى ترجع تاني، لان دي عايزه مدرسه تاني. يعني ناخد بقى من بتوع التمريض او كده ونرجع نعمل المدرسه اللي كانت موجوده زمان في القصر العيني اللي نجيب باشا محفوظ عملها زمان. نرجع تاني التدريب، نرجع ننشرهم بقى في انحاء مصر يتدربوا ويشتغلوا، والناس ترجع تاني تاكسبت. ده في بلاد اوروبيه رجعت الولاده في البيت، يعني هولندا وكده رجعوا في ظروف معينه ان التيم بيجي لها في البيت وبتولد في البيت في السيتنج بتاعها، وقادرين يوفروا كل حاجه في البيت بحيث تبقى ولاده امنه وما فيش فيها اي مشكله. طبعا ظروفهم مختلفه عننا لان يقدروا ينقلوها المستشفى على طول لو حصل اي مشكله، او واللي جاي ده اكسبيرينس وكده. لكن احنا ممكن فعلا مع تدريب قصه الدايات او الميد وايفز تاني ان احنا نرجع ده تاني، بس عايز بوليسي بقى. طب خلينا بقى نقول ما دام ابتدينا نتكلم في الحلول، خلينا نقول كذا حاجه واضحه من كلامكم. يعني قلنا فكره انه احنا محتاجين ان هو يبقى في تدريب للدكاتره على الولاده الطبيعيه، محتاجين انه يبقى في فكره الدايه او القابله ويبقى في المدرسه اللي تقدر تاهلها لده، محتاجين الاجهزه الطبيه ومحتاجين سياسات عامه. خليني اسالك يا دكتوره منى في الاجهزه الطبيه واروح لسوقها في السياسات العامه. لما بتقولي مونيتور في المستشفيات، ما هو مش تجهيز غرف العمليات عشان الستات تولد قيصرية ده بيتطلب برضو أدوات؟ ليه المستشفيات سواء عامة أو خاصة بتستثمر في الأدوات بتاعة القيصرية ومش بتستثمر في الأدوات الولادة الطبيعية؟ معاكي حق طبعا، معاكي حق. لا غالبا لأنه لقوا الأعداد بتاعة القيصريات أكتر من الولادات الطبيعية، وطبعا أكيد القيصرية مربحة أكتر المستشفى أكيد طبعا للأسف يعني. بس الطبيب المتابع لو هو صمم انه لا انا العينه دي هتولد نورمال وانا عايز مونيتور يبقى موجود، مفروض انه يقدر يوفرها. بس ده طبعا مش هيقدر يوفره في المستشفيات الحكوميه او في يعني المستشفيات الصغيره اللي في حتت بعيده.
غالبا المستشفى دي امكانياتها يعني عارفه يا دوبك جهاز تخدير كده يعمل القيصريه، لكن المونيتور او السونار اللي يعني شويه متقدم ممكن ما يبقاش متوفر يعني. طب هل لو احنا قلنا يعني لو احنا زقينا في فكرة الولادة الطبيعية واحنا ما عندناش امكانيات ان احنا نجيب الاجهزة دي زي المونيتور، ده ممكن يؤدي لانه ترجع بقى تاني ترتفع نسبة وفيات الاطفال او الامهات في الولادة؟ لا طبعا مش للدرجه دي، لانه المفروض ان في طبيب واعي ومركز متابع حاله المريضه يعني. واحنا يعني ما احنا طول عمرنا اشتغلنا في الظروف دي يعني. انا اتدربت في القصر العيني اللي هو يعني، لكن كانت برضو بيبقى في ظروف ان في حاجات مش متوفره واحنا بنتعامل. لكن طبعا ان احنا نوفرها وان احنا ندرب الاطباء على استخدامها وعلى متابعه العيانه بالطريقه دي حاجه طبعا يعني. لو قدرنا نوصل لده هنبقى طبعا حققنا نجاح كبير يعني. تمام. طب سهى، في السياسات العامة بقى علشان ده ما يبقاش حاجات فردية أو يبقى في مؤسسة بتدرب، وفي مؤسسات فعلا عملت كده إن هي تدرب ممرضات أو قابلات أو كده، إيه اللي إحنا محتاجينه علشان اللي إحنا بنسميه في السياسات العامة سكيلينج، عشان نطلع بالفكرة دي وتبقى نعكس الدفة؟ البرامج اللي هي متخصصة بالرعاية الصحية للأم أثناء الحمل دي محتاجة إن هي تشمل الجوانب التانية للحمل، الجوانب النفسية، الجوانب حاجات اللي أنا بقول عليه اللي هو قلة المعلومات. متابعة الحمل ما ينفعش تبقى عبارة عن ندخل نبص على البيبي نشوف البيبي ضربات قلبه ماشية ولا لأ، ونقيس الضغط وده يعني وهكذا. وفقط في جوانب تانية المفروض ان هي البرامج دي تبقى بتشملها. في منها جوانب نفسية، يعني احنا بنطمن على صحة الأم النفسية كمان. ان احنا نوعيها على ما بعد الحمل وما بعد الولادة، ده جزء كبير قوي من البرامج ده، ولازم ده يتعمم. لازم النوع ده من التدخل من الدكتور او من الداية لازم ده يتعمم في المستشفيات والمؤسسات الطبية المختلفة. أنا ليه بقول إن قلة المعرفة ممكن تبقى عنف؟ لأنه للأسف إحنا بنغير ترند بقى كبير جدا في المجتمع. فإحنا عشان نغير الترند ده لازم نوعي ونعيد الرسالة مرة وتانية وتالتة ورابعة لغاية ما الناس تبقى عارفة بالظبط الست تبقى عارفة بالظبط هي داخلة على إيه. للأسف معظم الستات يعني طبعا احنا عارفين ان في اختلافات ما بين الريف والحضر والستات الفقيرة والستات الأغنياء. حتى متابعة الحمل بالنسبة للست الغنية بتبقى مرة كل شهر لغاية الشهر التاسع، وبعدين في شهر التاسع كل أسبوع. بالنسبة للست الفقيرة عدد المرات اللي هي بتتابع فيها الحمل بيقل طبعا، وطبيعي ان الجلسه بتبقى اقصر، القعده مع الدكتور بتبقى اقصر عن القعده اللي هي الست دافعه فيها شيء وشويات عشان تقعد مع الدكتور الخاص بتاعها. فطبعا فكره انه البرامج اللي هي رعايه ما قبل الولاده دي ما فيهاش حاجه بتنظمها، وما فيهاش regulations، وما فيهاش اطر تنظيميه تبقى بتشمل ايه وايه وايه وايه، ده قصور وده عيب سياسات للأسف. بس طبعا برضو هرجع برضو أقول زي ما دكتورة منى بتقول، ده إمكانيات مادية، محتاجين نصرف أكتر على الصحة. عمر ده ما هيحصل من غير الفلوس. بس حتى في الصرف الأكتر على الصحة يا سهى في اختيارات، يعني في بيبقى اختيارات ان انت تصرفي على التريتشري، ان انت تعملي مثلا في مقابل الرعاية الأولية. وحتى في الرعاية الأولية دي بيبقى في فروق ليها علاقة باللي احنا بنقول عليه جندر مينستريمينج. يعني انت لو قررتي ان انت تعملي غرف عمليات اكتر، ده بالتعريف بياخد من الموارد دي. هل احنا عندنا تخصيص الموارد اللي انا متفقة ان هي قليلة يا دكتورة منى، بس في مشكلة او في انحياز او التخصيص ده ما بيبقاش شايف احتياجات النساء؟ شوية طبعا معاكي حق، لانه الكلام اللي سهى بتقوله ده مهم جدا، اللي هو التحضير الست الحامل قبل الولاده ده قصه كبيره جدا. واللي بيقوم بيها برضو في بلاد العالم المتقدمه الميد وايفز، ده بتبقى هي مش وراها حاجه غير انها تقعد مع الست الحامل في جلسات كده
مترتبه طول فتره الحمل هي وجوزها، تحضرهم للولاده ورعايه البيبي والبوست بارتم بلوز، الاكتئاب اللي ممكن يجي بعد الولاده. ده كلام مهم جدا. الحقيقه ده مش المفروض يكون دور الدكتور، لان الدكتور مش هيبقى عنده طبعاً. وقت لده. فلازم يبقى فيه مع الدكتور تيم ده. وده على فكره مش صعب، يعني مش هيتطلب فلوس كتير او امكانيات كتير. احنا اكبر قوه عندنا ايه؟ البشر. احنا طبعا. عندنا ناس كتير جدا. عندنا بتوع مدرسه التمريض وكليه التمريض وعندنا يعني عندنا حاجات كتير معاونه جنب الاطباء. دول يتدربوا تدريب مش يعني مش عايز تدريب معقد قوي، بس المهم يبقوا يعني يبقوا passionate، مبسوطين وحابين ده، لان هو عايز حب وعايز صبر. ان انت تقعدي تتكلمي مع العيانه بالاعراض بتاعه الحمل، وانام ازاي واكل ايه واقوم ازاي، اسئله الدكتور بعد شويه ما يقدرش يجاوب عليها، هو مركز في حاجات اهم شويه. فاللي عنده الوقت وعنده الراحه ان هو يعملها، هي حد دي شغلته مع الدكتور كده بيحضر المريضه لده. سواء قالت حاجه مهمه جدا، الاديوكيشن، يعني التعليم. هو الموضوع كله توعيه وتعليم. انا لما اعلم السيدات واعلم الفريق المعاون ده ان ده مهم، وان ده لازم نتكلم فيه ولازم نشرحه، ولازم يمكن لما نشرح للسيده الولاده الطبيعيه بتتم ازاي، الخوف الفظيع اللي عندها من الولاده الطبيعيه هيهدى. ولما اشرحها لها بقى القيصريه بتتعمل ازاي، واديها الاوبشن. يمكن يعني كلامك طبعا دقيق جدا، مظبوط قوي. يعني هي قصه توعيه وتعليم، ان السيدات طبعا كل ما هيبقوا يعني متعلمات اكتر وعندهم وعي اكتر، هتلاقي اختياراتهم في الحته دي احسن يعني. بس انا كمان يعني مهتمه قوي انه انا اركز، يعني لانه انتوا لما بتقولوا فكره توعيه انا شويه بتحسس مسدسي، لانه عاده فكره التوعيه دي عشان نرمي الحمل على الطرف الاضعف في اي مكان، يعني ده الست الشخص الافقر كده، اصل هو ما عندوش الوعي. لكن الحقيقه اللي انتوا بتقولوه انه حتى علشان يبقى عندهم الوعي ده محتاج يبقى فيه برامج، يبقى فيه ناس بتقدم لهم ده، يبقى في ناس يعني هي معرفة مش بس وعي، لأن هم يعني هم مش مغيبين، هم بس ينقصهم فكرة إمدادهم بالوعي اللي هو يعمله عن طريقه حاجة. يعني أنا لو عندنا القدرة المادية، لو عندنا شوية فلوس هنصرفها في حاجة، لا ما أعملش أوض عمليات تاني، أعملها في تدريب الناس اللي هتاخد بالها من السيدة الحامل من أول لما تحمل ساعة الولادة وما بعد الولادة. والتدريب ده عايز شوية تركيز وشوية فلوس وشوية تريننج وشوية، فاهميني؟ الدنيا بدون شك هتختلف. دول بقى زي الرائدات الريفيات، ما هم موجودين، دول موجودين. انا لسه مقابله واحده الاسبوع اللي فات، كنت في المنيا وقابلت وحكيت لي هي بتعمل ايه. لا دول ليهم قوه جباره، بتخش كل بيت وعارفه كل ست، وتقدر تتكلم معاها في كل حاجه، وتقدر تقنعها بالولاده الطبيعيه، او يعني تشرح لها. ممكن تقنعها بوسيله منع الحمل، تقنعها باهميه انها تعمل سبيسنج وما تخلفش ورا بعض. يعني دول بس لو نهتم بيهم شويه، لو نديهم سنه يعني تركيز، شويه فلوس في التدريب وفي التعليم وفي المكافاه، ما هم برضو عايزين يعيشوا، نكافئهم يعني كويس، يعني تبقى الرواتب بتاعتهم كويسه علشان يقدروا يدوا في شغلتهم، ما تبقاش برضو عماله تجري ما بين وظيفه والتانيه. بدون شك الدنيا بمجهود قليل وفلوس مش كتيره الحته دي هتتحسن اكيد. طب ده يعني ده حاجه الحقيقه مطمئنه انه دي مشكله كبيره، ولكن واحنا قاعدين يعني مش حتى عدد اكبر، حضراتكم حطيتوا ايديكم انه ايه هي الحلول، وانه الحلول دي سهل ان احنا نطبقها، لانه هي لا هي محتاجه امكانيات. يعني حتى لو ما عندناش المونيتورز هندرب الطبيب كويس، لو ما عندناش وقت الطبيب ما عندوش وقت هنخلي القابلات يعملوا ده. يعني كلها حاجات فعلا في ايدينا. خليني اخدكم من ده، لا قبل ما اخدكم من ده، هل احنا ما بنعملش الحاجات دي علشان في تحيز او عدم، على مش عايزه اقول تحيز، بس في قله اهتمام بما يخص النساء؟ يعني لو هي حلول واحنا قاعدين كده طلعنا بيها، طب الحاجات دي ما بتتعملش ليه؟ هو اكيد في نمطيه يعني معينه في فكره ان الولاده عامه حاجه طبيعيه جدا وبتحصل عادي جدا، ويعني ما هي حاجه بتحصل كل يوم، واصلا نسبه الخلفه بتزيد، واحنا مش محتاجين اصلا نركز في العمليه الانجابيه عامه، لان هي بتحصل كل يوم. ففي نمطيه معينه في فكره انه
الست ممكن تستحمل ده، ما هي بتعمل ده كل يوم وكل ست بتعمل ده. انت ست بتقولي انه كبيرة. دي السياسات بتشوف كده، مش ان انت عايزه لا كده. طبعا أيوة. اكيد. يعني انا قصدي في نمطيه في التعامل من صناع القرار مع العمليه الانجابيه، ان هم شايفين انه دي حاجه بتحصل كل يوم وبتحصل كتير جدا. ف اما نيجي نتكلم على اولويات الصرف ممكن تبقى في حاجات، خصوصا في مجال الصحي. لما نيجي نبص على ميزانيه الصحه، احنا هنصرف على ايه؟ ممكن مش بالضروره نفكر ان احنا طب احنا محتاجين نصرف شويه فلوس حتى لو هي مش كتير، بس هنصرف شويه فلوس اكتر على العمليه الانجابيه. لان في الاول في الاخر زي ما بقول هي دي حاجه بتحصل كل يوم، بتحصل يعني كتير جدا، والست بتعدي منها. واحنا عندنا كمان نسبه الوفيات الامهات اثناء الولاده بتقل وقلت، وعرفنا ان احنا نحقق الاهداف بتاعتنا الميلينيال جولز. فاحنا مش محتاجين نركز قوي في البروسيس از هول. طالما الستات بتطلع من العمليه دي عايشه وكويسه، يبقى هم محتاجين منا ايه اكتر من كده؟ طيب دكتوره منى، انت عندك راي مختلف شويه عن سهى. يعني انا رايي انه التركيز في الصحه عامه ضعيف قليل. هي مش حاجه مقصوده ضد الستات، هو عامه الاهتمام او اللي بنستثمره في القطاع الصحي بالنسبه للحاجات التانية قليل. فانا مش شايفه انها حاجه ضد الستات. ده الاسره المصريه اهم حاجه عندها خلفه الاطفال. اهم حاجه ان هو يخلف ويجيب ولاد ويجيب ولد اخ للولد، ويعني فلا. والاسره عامه بتهتم جدا بالست الحامل، وبتهتم بمتابعه الحمل بتاعتها، وانها على قد امكانياتهم طبعا ان هو يبقوا بيتابعوا. والست الحامل دي عندهم مهمه قوي، وتلاقي الاسره كلها مركزه في اكلها ونومها وشربها. فلا اعتقد ان هي مش حاجه مقصوده ضد الستات. هو عامه الاهتمام بالقطاع الصحي ده قليل بالنسبه للحاجات التانية يعني. متفقه مع الراي ده يا سهى، ولا حاسه ان هو فيه يعني الكلام اللي بتقوليه يا دكتوره منى؟ طبعا الاسره لكن انا مش يعني يمكن مش مقتنعه قوي انه السياسات العامه بتاخد الستات بعين الاعتبار، بمعنى ان هي بتبص على احتياجاتهم بشكل خصوصي. يعني هي بتشوف البني ادم كانه بني ادم، البني ادم ده مش ذكر، ستات ورجاله، مش ستات ورجاله. فبالتالي ما تحتاجه السيدات في هذا القطاع في السياسات دي ما اعتقد بيبقى غايب، او زي ما بنقول كده هم they're invisible، مش باينين. صانع القرار اما يجي يصيغ قرار جديد، عادة اللي بيحصل الباست براكتس بيقول ايه؟ ان احنا دايما بنفكر قبل ما نعمل القرار الفئات اللي ممكن اللي متأثرة على ارض الواقع اكتر هي الاولى بالانتباه. فمثلا اما نيجي نعمل زي مثلا المشروع بتاع التأمين الصحي الشامل، ده مشروع هايل، ومشروع يعني عنده البروسبكتس ان هو يغير فعلا النظام الصحي في مصر. بس لحد النهارده مثلا نسبة السيدات اللي متأمن عليها 9%. المفروض ان نظام زي ده كان يبدأ اصلا يفكر في الفئات اللي هي محتاجة النوع ده من الرعاية، ويبدأ بيها، يبدأ بانه يفكر ازاي احنا نقدر نوسع المشروع ده بحيث ان هو يخدم الفئات اللي هي زي السيدات المسنين، ذوي الاحتياجات الخاصة وهكذا. مش ان احنا نبدأ بسياسة عامة وننفذها ونرولت اوت في مناطق بس، ونشوف بقى يعني يمكن تنجح مع السيدات هنا ويمكن هناك تنجح مع المسنين. ده الابروتش بتاع صانع القرار. هو لازم يبقى من الأول بيفكر في فئات معينة وهو بيصيغ أي قرار. هل ده السبب علشان كده احنا 20% بس من السيدات هم اللي عندهم تغطية تأمينية، تأمين صحي يعني؟ هل ده السبب، ولا السبب انه التأمين الصحي كله مش عظيم عندنا، او الناس يعني ناس كتير مش متغطية؟ هو طبعا يعني هو التأمين الصحي عامة فيه مشاكل، بس هي ليها دعوة بالنوع العمل. ونوع العمل ده مرتبط برضو بالسيدات. يعني للأسف مثلا 50% من اللي بيشتغل الغير مؤمنين هم ناس ما عندهمش تأمين صحي عشان هم ما بيشتغلوش، ولا عندهم عقود، ولا عندهم عقود، ولا هم بيشتغلوا بشكل رسمي.
فمن ضمن ال50% دول اللي ما عندهمش تأمين صحي عشان هم ما بيشتغلوش بشكل رسمي معظمهم سيدات. فعشان كده هنرجع برضو نقول إنه أما نيجي نفكر في حاجة زي سياسة عامة دايما لازم نفكر في الفئة الأضعف أو الفئة اللي هي اللي متأثرة أكتر بالوضع الحالي، ونحاول إن احنا نساعدها هي الأول. يعني انت في الحالة دي هتبقي بتطرحي انه مثلا التأمين الصحي بدل ما بنبتدي بيه بالمحافظات ككل، ان احنا نبتدي لا، بالسيدات مثلا انت متفقة مع ده يا دكتورة منى؟ متهيألي ما احنا عارفين ان الأسرة يعني تبدأ صحتها ويعني انها تبقى كويسة بان الست تبقى كويسة. احنا عارفين ده from statistics، يعني لو الست في الأسرة كويسة هتلاقي البيت كله تمام وكل الناس بصحتها والمنتل هيلث وكله تمام يعني. فأعتقد ممكن دي تبقى فكرة كويسة، بس I don't know يعني مش عارفة إذا كان ينفع تطبيقها ما ولا هو لا علشان يعني. كده احنا بنقول حلول، احنا بنقترح هنا الطرق، يعني كأنه هو لا، انت لو هتعملي نفس العدد بس بدل ما بتعملي العدد ده باللي احنا بنقوله اللي هو بلايند بلانكت كده اللي هي تترمي على الكل، انت بتستهدفي بالفئات طبعا فئات بعينها. طبعا. احنا دلوقتي واحنا قاعدين فكرت انا في حاجه ايه اللي يخلي يعني المعنيين بقصه الصحه، يعني مثلا نسبه الولاده القيصريه العاليه دي، ده احنا بالنسبه لنا في العالم مصر شكلها وحش قوي يعني مصر لما صحيح. تبقى ثالث او رابع دوله في العالم نسبه القيصريه فيها، ده شيء. واحنا مواليدنا كتير، يعني احنا عددنا بنجيب فوق المليون ونص 2 مليون في السنه، فده كتير قوي. ف بالظبط زي ما عملنا حمله رائعه كده للهيباتيتس سي وقضينا عليه فعلا في مصر، انا شايفه ان دي حمله كده لازم يعني الدوله كلها تتولى ازاي ان احنا نقلل نسبه القيصريه بكل بقى الحاجات اللي احنا اتكلمنا فيها، زي التريننج بتاع الدكاتره وبتاع المعاونين، الاديوكيشن، التوعيه، ان احنا نعمل تارجت كده ان احنا في خلال 3 ل5 سنين نكون قللنا النسبه دي للنص، فنرجع تاني ل 30 او 25%. وساعتها بقى تتوجه انه ازاي نعمل امكانيات في المستشفى، ازاي نعمل تدريب، ازاي نمر كده ونميك شور ليه النسبه عاليه قوي كده يعني. فكرت دلوقتي في حاجه زي كده، بس طبعا هي حاجه كبيره وعايزه، اصل القطاع الطبي في مصر في حكومي وفي تامين وفي خاص خالص، فانت عندك يعني قطاعات كتيره قوي علشان تقدري ان انت كل دول يبقوا فوكس ومتجهين ان ده هدفنا. دي حاجه طبعا عايزه، بس هو في استراتيجية للولادة يعني لتقليل الولادة القيصرية، فواضح انه دي حاجة مفروض. يعني باينة وفي أولويات الدولة. مفروض، بس عايزه يعني عارفه عايزه كده حمله. يعني انا اكتر حاجه فخوره بيها موضوع الهيباتيتس سي ده، يعني حقيقي. مش مصدقه نفسي قد ايه احنا قدرنا، لانها كانت حاجه قاتله. يعني احنا الشعب المصري كله كان بيطلع هيباتيتس سي بوزيتيف، فدلوقتي انت خلاص بقى عندك العلاج، الناس كلها سكريند، يعني فعلا حاجه عظيمه جدا يعني. فلو نقدر ناخد ده كمثال ونطبقه على حاجات كبيره ومهمه زي ده، يعني ده بس هنا بقى دكتورة منى الكلام اللي كانت بتقوله سواء واللي انا بتفق معاه بتاع ان هو انت لو مصانع القرار لما اللي بيعمل السياسات يبقى شايف الستات كستات واحتياجاتهم، هنا تقدري تعملي يعني هو كأنه انت في هيباتيتس سي طبعا مهم وكل حاجة، بس هو بيأثر على الستات بالظبط، الستات والرجال. دايما احتياجات السيدات ما بتبقاش او النساء ما بتبقاش بالظهور ده في بس خدي بالك الست 50%، وعملية الولادة دي عملية مهمة ونسبتها كبيرة، فهم لما يوصل لهم الستاتستكس الإحصائيات بتاعة المضاعفات واحتياجات المستشفيات اللي بتزيد. حضرتك هديكم مثال بسيط، القيصريات المتعددة دي لما ندخل بقى على القيصرية ال5 وال6 مع مشيمة متقدمة، احنا بنتكلم على ولادة يعني مأساة لأي دكتور. قيصرية في محتاجة كمية دم رهيبة، كمية جميع الدم ومشتقاته، محتاجة رعاية، محتاجة مستشفى مجهزة. فأنت متخيلة بقى ده لود قد إيه على القطاع الطبي، إنه كل يوم تبقى فيه 2 و3 في المستشفيات الكبيرة اللي هي بقى لازم تروح مش هينفع تولد بقى في أي مستشفى بتتحمل ده. أنت مفروض الإحصائيات دي توصل ويبان، لا ده احنا في اليوم الواحد شوفوا فيه كام قيصريه اتشال فيها الرحم وحصل فيها مشكله، او الست توفت او خدت دم قد ايه. ده لود، مفروض انه لود بيتحسب بالارقام، يعني لو هم مش هيفكروا فيها كست، يعني هي بتتحسب كارقام. فطبعا ده مفروض يعني يلفت الانتباه، يعني ان في مشكله يعني. ودي مشكله احنا كاطباء نساء دلوقتي بنعاني منها، يعني بنعاني منها جامد قوي عشان نسبه القيصريات العاليه دي يعني. طيب خليني انتقل معاكم، يعني بما ان احنا نبدو ان احنا لقينا حلول للتأمين الصحي للسيدات وللولادة القيصرية، واخد من كلام دكتور منى يسوع واسألك ليه لازم بنحتاج ان احنا علشان
نذوق صانع القرار في اي حاجه ليها علاقه بالنساء، ان احنا نعمل ما يسمى، يعني ناخد المنطق الادواتي اللي هو انسترومنتال. يعني لازم اقول له انه اصل الام دي مدرسه، واصل صحتها مش عارف ايه، او اصل ده بيكلف الموازنه كتير قوي، فوالنبي تهتم بصحتها علشان ما تكلفش الموازنه. ليه الستات ملهمش قيمه في ذاتهم ولذاتهم بالنسبه لصنع القرار؟ هو سؤال صعب. بس هو لإنه يعني هو طبعًا إحنا هنرجع نقول إن هُم مش جزء من صناعة القرار، في الأول في الآخر الست أمّا بتبقى هي جزء من صناعة القرار، جزء مش شكلي، يعني مش إن إحنا مش ايوه، ونأكد على مش شكلي دي عشان يعني مش هنقول إن إحنا عندنا عدد كذا وزيرة أو عدد كذا نواب، إن إحنا فعلًا نشوف التغييرات اللي حصلت والدور الحقيقي اللي بتلعبه المرأة في تغيير السياسات. إن إحنا أمّا نيجي نصنع قرارات تخُص السيدات، ما ينفعش أبدًا اللي بيقدّم مشروع قانون يكون راجل للأسف يعني. بس يعني أنا مع احترامي لكل راجل بيقدّم مشروع قانون، اللي أدرى بأحوال السيدات هم السيدات. ايوه، بس ما انت عندك ستات بتقدم مشاريع قوانين وبتسن قوانين وبتطالب بحاجات ساعات اكثر ذكوريه من الرجال. للأسف ده حقيقي فعلًا، ده طيب بيحصل. الضمانه ايه؟ بس يعني لما تقولي لي لا اصل الستات هي اللي تقدم مشاريع قوانين، ما انت هتلاقي ستات بتقدم، يعني مش بتكلم على حاجه على البرلمانيات على عيننا وعلى راسنا، بس انت عندك ستات هيقدموا وهيطلبوا، وشوفنا ستات في مواقع صنع القرار وما بتعملش اي فرق. ده أكيد، بس إحنا كمان هنتكلم على يعني العمل على أكتر من مستوى. إحنا ما ينفعش إن التدخُّل بتاعنا يبقى على مستوى واحد، ما ينفعش إن إحنا نيجي نقول إحنا هنعمل إحنا هندخّل عدد برلمانيات معيّن وهنطلب منهم إن هم يعدّوا قوانين. إحنا محتاجين نشتغل على كذا level، محتاجين إن إحنا يبقى عندنا تمثلة، محتاجين إن إحنا نبقى بنشتغل مع المجتمعات المختلفة، محتاجين تمثيل حقيقي، محتاجين مشاورات حقيقية مع السيدات أو من يمثّلهن في القرارات اللي بتخصهم. ده أول حاجة. تاني حاجة هنرجع برضو لفكرة التوعية الحقيقية. يعني أنا المثل بتاع الحملة بتاعة هيباتيتس سي ده من أعز الأمثلة عندي أنا كمان الحقيقة. بس فكرة النجاح فيه كمان هي فكرة الأوتريتش، إن أنت توصل لنسبة عالية جدا من الناس المريضة اللي هي أصلا مش ما عندهاش دراية بإنه بقى فيه إن بقى في علاج، وعلاج هم يقدروا ياخدوه وهم بيقدروا. ده بيدل إن الدولة لو عايزة تعمل تغيير حقيقي هتقدر تعمل ده. فأما نيجي نتكلم على توعية، نيجي نتكلم على التوعية الحقيقية، مش بنتكلم على حملة شوية إعلانات في التلفزيون وخلاص. إحنا بنتكلم على دور تو دور كامبينز، إحنا بنتكلم على إن إحنا نمكن الناس اللي عايشة جوه المجتمعات دي إن هي تتناقش أنا آسفة، وتتكلم مع بعض ويتحاوروا ويتكلموا ليه ده مهم وهيتغير ده إزاي. كل واحد صوته مهم، وفي حلقات نقاشية مختلفة. ده النوع البارتيسيباتوري الايديل اللي المفروض يحصل قبل ما نعمل قرارات بتمس السيدات. المشاركة المثلية. بس كمان يمكن يا سو انت حاجة قلتيها وعايزة اقف عندها، فكرة نمكن، لانه ان احنا نوعي الناس او نقول لهم انت حقك ان انت مش عارف. انا فاكرة مرة كنت بشتغل في مشروع وكان عشان نقيس تمكين السيدات، فكتب يعني انه وزارة الزراعة بتوزع ارض وجزء منه يتكتب باسم السيدات، فبنزل انا اقيس اذا كان ده حقق تمكين للسيدات. فواحدة ست قالت لي في الاخر انت عايزة ايه يعني؟ ما هو لما يعني هو دلوقتي لما ادوني حته الارض مكنوني، فانا ايه مش هيقوم يغسل المواعين فهخلعه واقعد انا اربي العيال؟ يعني انه ان انت تبقي مديه الستات كمان، يعني زي لما بنقول لهم الولاده الطبيعيه كويسه، بس اديهم الامكانيات ان هم يولدوا طبيعي، مش ما يبقاش فيه الاوبشن ده. فالتوعيه مع التمكين. طب خليني اخدكوا لحاجه تانية برضه في الممارسات الطبيه، وبجد يا دكتوره منى ده مش هجوم على الاطباء، احنا في عرض اي طبيب دلوقتي خاصه مع هجره الاطباء والعنف اللي هم كمان بيتعرضوا له. انا اكيد جميل قوي. اكيد. بس في تحرش بيحصل بالسيدات في المؤسسات الطبيه، في المنشآت الطبيه، سواء عنف لفظي، يعني اللي هو ولادي فيقوم يعني قصدي او ويشتمها، او عنف جسدي،
او تحرش، حتى تحرش جنسي. وشفنا يعني مؤخرا كان في فيديوهات الناس بتتعاقب، بس يعني ده حله ايه؟ اولا هو موجود ليه؟ انه انت تبقي الحته اللي المفروض الناس تاخد بالها من، بس تاخد ده مش بالها. النورم، معلش يعني ده مش النورم، مش المفروض يكون النورم، يعني ده مش الطبيعي. ولو ده موجود، هو موجود زي ما موجود لما بتبقي في المواصلات العامة او بتروحي مصلحة حكومية او بتخشي، يعني ما اعرفش، عندك احصائيات بتقول ان الدكاترة بيعملوا ده اكتر؟ يعني لا ما عنديش احصائيات، بس يعني مش المفروض ان انا في لا طبعا، المواصلات لا حته ان انا داخله المستشفى واتعرض لاي عنف او اي تحرش طبعا شيء غير مقبول. بس هي بالظبط زي لما اروح مصلحه حكوميه او اركب اتوبيس، انا المفروض ابقى امنه فيه ويحصل لي فيه كده. فهو ما هواش حاجه، مش ده الطبيعي. وما اعتقدش ان الاحصائيات يعني هو زايد لانه زايد في المجتمع كله التحرش. يعني مصر الحمد لله سمعتها في التحرش يعني سيئه جدا يعني. فده في كله، مش بس في الاطباء يعني. وده طبعا شيء مش مقبول في اي وظيفه ولا في اي مكان. نحله ازاي بقى؟ لكن نحله ازاي؟ طبعا قوانين، طبعا قوانين. يعني زي اي حد في اي حته لما يعمل حاجه غلط يتعاقب، ويعرف انه هيتعاقب وهيتعاقب جامد. يعني هيتحرم بقى من انه يشتغل، هيتفصل، هتتشال منه رخصه مزاوله المهنه وات ايفر يعني. وطبعا التعليم، يعني انا رايي ان الحاجات اللي زي كده لازم نعلمها لطلبه الطب من هم طلبه. نعلمهم ان ده ان ونعلمهم بطرق مباشره وطرق غير مباشره. الطرق الغير مباشره ان هو يشوفني انا كاستاذ، انا بدرس في القصر العيني وعندي طلبه، يشوفوني انا بتكلم مع العيانين زي ما بيشوفوني باخد هيستوري تيكينج من العيانين، يعني بسالها اسئله بعمل ايه معاها، فيبقى عندهم كده يعني مثل يمشوا وراه. وطبعا في الاديوكيشن نفسه، طبعا ازاي الواحد يتكلم مع العيان ده جزء مهم جدا من الامتحانات الانجليزي مثلا. ازاي انت بتتكلم، بتعرف نفسك على العيانه، ازاي بتتكلم معاها، ازاي. واعتقد ان احنا بقينا مهتمين بده، بس محتاجين نعمل له كده جزء كامل. احنا ما عندناش الجزء ده في التعليم الطبي، مش بشكل يعني مش بشكل كده مباشر واضح. على حد علمي طبعا انا بدرس امراض نساء، بس يعني لا يعني انا بشوف الطلبه دلوقتي لا هو عارف ان هو ازاي لازم يكلم العيانه، وازاي انتروديوس هيم سيلف، وازاي يفهمها ان هو طالب وانه جاي يسالها كام سؤال، وانه يعني. بس ده طبعا عايز ان احنا نرسخ الحكايه دي اكتر ونعمل لها كده جزء في الكوريكولم، جزء في المنهج الطبي، ان ده يبقى ده موجود. لكن اللي انت بتقولي عليه ده طبعا هي حاجات سيئة جدا، لكن مش ده النورم، مش ده الطبيعي يعني. التحرش الجنسي يمكن اكيد طبعا مش ده النور. بس هل يعني انا مثلا شفت كتير في المستشفيات العامه، في مستشفيات الولاده بالذات، العنف اللفظي. انا مش بدافع عن حد، وطبعا مش مسموح بيه خالص، بس فعلا الاطباء، وطبعا مع الظروف الجديده دلوقتي اللي الناس كلها ماشيه، فاللود الشغل موجود على اللي موجود خلاص. هو عدد اللي كان بيخدم دلوقتي نصهم سافروا، هاجروا ومشوا وسابوا البلد ومش عايزين يشتغلوا، مش عايزين يشتغلوا. بعد الحوارات الاخيره انا بقول لك الاطباء اللي في ايده يعمل اي حاجه ممكن تعرضه لاي مشكله مش عايز يعملها انيمور. خلاص بينقي بقى الحاجه اللي هي ايه، كولد زي ما بنقول كده، كولد يعني شغل كده ما فيهوش اي مخاطره. فطبعا مضغوطين ضغطه رهيبه. ده مش عذر ومش اكسكيوز ان الواحد يزعق في العيانه او يقول لها، لكن لا هم مضغوطين ومش بياخدوا اي ريورد بقى باي شكل. لا ريورد ان مكافاه ان انت عملت عمل عظيم وان انت مش عارف ايه وان شكرا ومش عارف ايه، او مكافاه ماديه، ما فيش خالص. طبعا الريورد المادي في المستشفيات الحكوميه طبعا يعني ما ينفعش طبيب بعد سنين العمر اللي هو قضاها في المذاكره وصرف على مذاكرته وصرف على امتحاناته وعلى الريسيرش بتاعه، في الاخر ياخد يعني ارقام ما حدش يقدر يعيش بيها يعني. ده انا هرجع لك على فكره الاطباء، لانه جزء من العافيه ده، او ان احنا لما نتكلم على قطاع صحي قادر يخدم النساء، فما بالك والنساء والرجال وباقي المجتمع، يعني العمود الفقري بتاعه هو وجود طبيب كويس ومدرب وراضي. فهنرجع لده كمان مرتاح يعني. انا واخد عدد نبطشيات طبعا. ادميه حضرتك دلوقتي قوانين بره في اوروبا اللي لما تاخدي نبطشيه لازم بعديها 24 ساعه اجازه. احنا عندنا النبطشيه بتلضم في شغل اليوم، بتلضم في نبطشيه. انا بشتغل في القصر العيني وعارفه. فده طبعا ده ما ينفعش. فهتطلبي منه ازاي بقى انه يبقى مركز وانه ما يغلطش وانه يعامل العيانه من غير ما يبقى متعصب وهو تعبان ومرهق، ناقص نوم وناقص اكل وناقص راحه
ويعني كل حاجة وناقص فلوس وناقص ناقص تقدير. فلوس طبعا وناقص تقدير. هو طول القصر العيني انت بتتكلمي على العنف، يعني تعالي نتكلم بقى على عنف العيانين مع الاطباء. يعني المرضى دلوقتي الدكتور بقى مستباح ان انا اخش اطلب له البوليس، ازعق، اجيب مش عارف الامن، اكسر مش عارف في الاستقبال. دي حصلت ياما، اكسر، اقول اي بالذات لو طبيبه بقى قدامه، اديها بقى عشان هي طبيبه فاعملها بقى معامله اقل من الاطباء. يعني ياما حصلت معانا ان احنا لازم يخبونا ورا ونجيب الامن. يعني ما هو برضو يعني عنف برضو ضد النساء برضو. طب ايوه طبعا. بس انا هرجع لك على حكايه الاطباء دي، لانه دي يعني بند لوحده. بس واحنا بنتكلم على التحرش بالمريضات، دكتوره منى قالت ان القوانين قبل ما تقول في الحاجات التانية، قالت القوانين. وانا عارفه انه انت عندك يمكن رأي مختلف شويه على فكره العقوبه، انه العقوبه هي تبقى الطريق الرادع. السبب ان احنا بنتكلم على العنف الطبي ضد المريضات، وبنستثناه عن العنف او التحرش اللي بيحصل في الشارع، لان الدكتور في الحاله دي في اللحظه اللي هي الست فيها بتولد او اللي بتكشف او اللي بتبقى معاه لوحده، هو عنده نوع من السلطه عليها. ده مبدأ في القانون اسمه ان العقوبه في الحاله دي بتبقى اعلى. فعشان كده طبعا اي طبي، اي جراح بيعمل عمليه ده حقيقي المريض روحه في ايد طبعا ما بنتكلمش طبعا على مش فكره ست او دكتور نساء، يعني هي اي دكتور مسؤول عن روح العيان. احنا بنتكلم النهارده على فكره الستات بالذات. انا فالتحرش في الوضع ده وهي vulnerable وهو عنده القدره دي، والستات بتبقى ستات متعلمه وحاصله على اعلى الدرجات، بس لانه في البيشنت دكتور ريليشن شيب دي they freeze. حقها انها ترفض، وطبعا لو ما قدرتش في اثناء الولاده انها تعمل ده وحابه انها تشتكي بعد الولاده طبعا ده حقها. او هي لو حصل او شيء. هنيجي بقى لموضوع الشكوى ده. هي بالظبط هي دي، يعني هو ده بالظبط المشكله، ان هي اولا بتبقى intimidated. هي في ظروف صحيه، هي في روحها بالنسبه لها في ايد الدكتور اللي قدامها، سواء بقى بيولدها او بيعمل لها عمليه، روحها في ايده. تخيلي انتي انا ما روحي تبقى في ايد بني ادم وابقى قاعده بفكر انا لازم اشتكيه، صعب قوي، ظروف صعبه. فطبعا دي بتحمله مسؤوليه اكتر شويه من يعني الراجل اللي ماشي في الشارع اللي بيتحرش ببنت. عشان كده القانون بيتعامل مع الحاله دي حزمه اكتر شويه، عقوبه اكتر بالظبط عن التحرش اللي بيحصل في الشارع مثلا. فعشان كده احنا ما بنقولش، يعني بنتعامل معاهم باختلاف. بس كمان انا فكره ازاي نتعامل مع النوع ده من العنف مشكله، يعني ما بيحلهاش القوانين بس للاسف. يعني انا دلوقتي احنا عندنا ترسانه من القوانين، واحنا عارفين جدا ان في الوقت الحالي قانون العقوبات بيعاقب الدكتور اللي بيعمل حاجات كتير جدا ضد بس كام قضية فعلا اتحالت أو كام أهالي اشتكوا الدكتور؟ العدد طبعا احنا للأسف عندنا نقص معلومات، فاحنا مش ما اقدرش النهاردة اقدر اقولك احنا كام دكتور اتحال المحكمة او كام قضية أهالي اشتكوا مثلا. بس احنا عارفين ان العدد ما بيمثلش عدد الأخطاء الميديكال نيجليجنس مثلا. على سبيل المثال جزء منه ان الآلية اللي موجودة النهاردة للشكوى، لو هنرجع بقى للموضوع الستات، احنا مش هنعمم، ما بيعنيش السيدة. يعني ايه؟ يعني ما فيهوش خصوصية. يعني انا دلوقتي سيدة اتحرش بيا دكتور، احنا عارفين ان المجتمع بتاعنا فيه ستيجما معينة associated مع التحرش. انا احتمال كبير جدا ما بقاش عايزة اشتكي الدكتور، لان ابقى خايفة من المجتمع هيقول عليا. كام واحدة بيتحرشوا بيها في الشارع بتروح صح يا دكتورة منى. بس هقول لك الفرق ايه. الفرق ان انت في الشارع بتبقي مش المفروض ان انت تبقي متوقعة ده، بس هتقدري واخدة حرصك. بس لما تبقي انت عند دكتور ايا ما كان الدكتور وقلعة
ويتحرش بيه، ده level of vulnerability مختلفة تماما. شهور بس يعني حضرتك نسبة تحرش الدكاترة للمرضى بتوعهم من نسبة الرجالة اللي بيتحرشوا بالشارع قد ايه؟ ما عندناش النسب، ما عندناش النسب. بس يعني يعني ما هياش اصل القصة دي الواحد بيسمع عنها يعني بتبقى فضيحة طبعا في حق الدكتور فطبعا بنعرف بنسمع عنها، فما هياش statistically يعني عالية قوي عن التحرش بقى الحقيقي اللي هو في الشارع طول النهار، اللي الستات طول النهار في المواصلات وفي اي صح، حتة بس بتتعرض لها. انا بصي، انا يعني قصدي انا اصل احنا مش عشان هو كتير لا هنبرره، خالص، بس هي يمكن الفكره، وانا فاهمه خالص انه يعني انه في حته برضه كده اللي هو ما تظلموش الدكاتره، وعندك حق فيها، بس احنا مش بنحاول، يعني قصدي الفكره هي انه احنا نلاقي حلول لده، وانه لما تبقى حاجه هي حاجة يعني محتاجين نلاقي طريقة انه بالظبط. طبعا الست دي تشتكي وتاخد حقها لما ده يحصل طب بالظبط. ما هي اللي انت بتقوليه ان لا، أنا بحاول الشكوى دي فيها مشكله، طب بالظبط. نحل بقى ده ازاي؟ طيب هو في حاجات كتيرة قوي ممكن تتحط في القوانين ان هي تسهل على الست ان هي تشتكي. اولها طبعا ان الشكوى دي ممكن تتعمل بطريقة anonymous، يعني انه مجهلة بالظبط اولا، وبعدين يبقى في ثقة في النظام اللي انت هتشتكي فيه، فانت تبقي عارفة ان انت لو اشتكيتي مثلا لنقابة الاطباء فعلا هيحققوا في الموضوع، هيحققوا فعلا، هيبقى في جهة مستقلة. يعني برضو احساس البني ادم او الست ان هي هتروح تشتكي دكاترة، تشتكي الدكتور للدكاترة، ده بالنسبة لي ممكن يبقى حسسني طب انا بعمل كده ليه؟ ما هو يعني اكيد أيوة. هياخدوا صف الدكتور طبعا. فيبقى في اولا جهة محايدة تحقق، ده اول حاجة. تاني حاجة امكانية ان احنا نحقق ان احنا نشتكي مع حفاظ الخصوصية طبعا، لانه ده حاجة من الحاجات اللي بتقلق الستات جدا، ان انا قصتي يتم التشهير بيها، ان الناس تعرف، ان اهلي يعرفوا. فيبقى حفاظ على الخصوصية، حفاظ على ان انا اقدر اشتكي بشكل ما يعني anonymous زي ما قلنا، وفي نفس الوقت ان هي تبقى جهة مستقلة. بس انا معاكي في فكرة انه مش بالضرورة ان احنا نعاقب الدكتور من الاول ان هو ده الحل. احنا محتاجين الاول نوجد الآلية اللي بتحقق فعلا بحياد وبتدي المريضة حقها من غير ما يبقى ده مرتبط بعقاب الدكتور. يعني احنا مش لازم مش لازم بالضرورة ان احنا طب هتاخد حقها ازاي لو حقها مش عقاب الدكتور؟ يعني ممكن حقها يبقى ايه في البلاد التانية؟ بيبقى حقها ايه؟ بتاخد ايه؟ ممكن بتاخد compensation مادي، تعويض مادي طبعا. يعني في الاول في الاخر اما بيحصل لها اي نوع من الضرر، وبتاخد الاهم كمان بصراحة، يعني في حاجة معنوية في الموضوع، في recognition، في حاجة اسمها انه الاعتراف ويعتذر وكده يعني. بالظبط، ان انا ابقى انا في مكان اتسمح لي ان انا الناس تشوف ان انا اشتكيت وان انا اتضررت وانه انا كان عندي حق، وانه الدكتور ده اساء ليا، وان الدكتور ده اتعوضت منه ماديا، والدكتور ده اتأسف لي واعترف وعارف ان هو دي حاجة مش المفروض تتكرر. ده الجزء المعنوي ده مهم جدا في البروسس، مع الجزء المادي طبعا اللي هو ممكن يعني ومنع الأذى، يعني انه احنا منع الدكاترة دي من انه هي تعمل بره ده بشكل تاني. طيب جزء من صحة النساء مرتبط بسنهم، فبالتالي في وقت بنتكلم فيه على الصحة الإنجابية، في أوقات تانية بنتكلم ما بعد بقى سن الإنجاب، اللي هي الحاجة المسكوت عنها، واللي ساعات كتير قوي بحس إنه إحنا كأنه إحنا بنتعامل مع الستات على أساس إن هم أنابيب تفريخ. هنتكلم، يعني قصدي هنعمل حاجات ليها، هنتكلم على الخصوبة، قصدي حاجة هنتكلم على التوليد، هنتكلم على، لكن نيجي عند ما له علاقة بالستات بعد سن الإنجاب، فالبيريمينوبوز والمينوبوز اللي هو انقطاع الدورة وما قبلها، ويبقى في حالة من عدم الاهتمام من أول فكرة الدكاترة. واحنا اتكلمنا في ده دكتورة منى قبل كده كتير، الدكاترة اللي تقول اللي هو كأنه اللي هو خلاص دي كلها حاجات، دي أعراض تافهة، اللي هو الست تروح تبقى اللي هو أنا هقتل عيالي وجوزي ونفسي وعندي اكتئاب، سواء لأنه بعد الولادة، سواء البيريمينوبوز والمينوبوز،
الهوت فلاشز اللي هو ستات كتير من اللي بتسمعنا في السن ده هتبقى يمكن لأول مرة بتسمع إنه الناس بتتكلم في ده. جزء منه الستيجما المجتمعية، بس جزء منه كمان إنه هي لما بتروح للدكتور إنه بيبقى فيه الكلمة يعني dismissal، اللي هو عدم اهتمام، إن دي كلها حاجات تافهة. هي اللي هو ليه؟ بصي، جزء منه كان كذا حاجة. الميديكال اديوكيشن بتاعنا كان ينقصه قوي التركيز في الحتة دي. انا رأيي كده، يعني التعليم الطبي بتاعنا الحتة دي مركزين قوي طبعا على الحامل ورعاية الحامل وكومبليكيشنز بتاعة الحمل، لكن الحتة بتاعة المينوبوز دي في الكتاب بتاعنا كانت صغيرة جدا مقارنة بالحمل. اهو يعني انا عندي حق بتعاملوا معانا على ان احنا ده مصطلح حقيقي. تسويق. الحاجة التانية الدراسة الكبيرة اللي هي الويمنز هيلث انيشيتيف ستادي اللي اتعملت في امريكا من اكتر من 20 سنة، ورعبت الناس من الهرمون ريبليسمنت ثيرابي، من الهرمونز، فخلت العالم كله لا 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 لا, لا هرمونات. انا العيانه دلوقتي من وهي داخله لي على باب الاوضه تقول لي انا مش هاخد هرمونات، يعني هي داخله بس لسه هتقول لي عندها ايه، تقول لي انا مش هاخد هرمونات. طبعا ده اتغير تماما، ده اتغير تماما، لان كميه الدراسات اللي طلعت بعد كده اثبتت ان ده كان يعني كان في خطا كبير في الاستادي دي، وان الريسك بتاع زياده البريست كانسر والمشاكل الاخرى دي ما هواش عالي زي قوي زي ما هم فاكرين. والتوجه العالم كله للكواليتي اوف لايف بتاع السيدات، نوعيه الحياه بقى، اللي هو فكره الويل بينج اللي كنا بنقولها. وانا هقول لكم شويه ارقام علشان الناس تفكر في الحكايه دي. يعني اوروبا وامريكا دلوقتي كله بينصح بالهرمون ريبليسمنت ثيرابي، وبينصح ان يتاخد اول لما تخش في السن اليأس، وانها تستمر 5 سنين او اكتر من 5 سنين، مفيش اي مشكله طالما الكواليتي اوف لايف احنا محافظين عليها. شويه ارقام، لان انا حضرت برزنتيشن على الموضوع ده قريب، هقول لك ليه. لانه في حاجه عظيمه حصلت في مصر، ان بقى موجود، بقى متوفر، ما كانش موجود قبل كده، ما كانش عندنا متوفر في مصر لغايه قريب لحد السنه دي. يعني هو لسه نازل السنه دي، فخلاص بقى افيلبل. قبل كده ما كناش بنعرف ندي ايه للستات. ف يعني حضرتك في وقت ما كده في العالم كله في كام واحده حامل؟ من 150 ل 200 مليون سيده حامل. في كام واحده منوبوزل؟ من 700 ل 800 مليون ست في العالم، يعني تقريبا 5 أضعاف. لا احنا بنتكلم بقى على المنوبوز من اول 50 لحد الوفاه. يعني في مصر احنا بنتكلم من سن 50 لسن فوق 7 مليون سيده. المتوسط سن اليأس في السيدات المصريات يعني 49، سموير ما بين 46 و 53. والمتوسط عمر السيدات المصريات 72 سنة تقريبا. فاحنا بنتكلم على 23 سنة من عمرها هي عايشة في المينوبوز ده. طبعا أصعب السنين بتبقى أول 5 سنين، وفي سيدات بتعاني لحد 15 سنة من الأعراض اللي انت قلتيها. فطبعا هو جزء مهم جدا من عمر الست. هي يعني بالذات السيدات اللي هم يعني بروفيشنال اللي بيشتغلوا، ده بتبقى في قمة شغلها، عندها 50 سنة، ده في قمة شغلها، قمة البوزيشن اللي هي فيه whatever هو ايه يعني. فده طبعا لما تمر بقى بالأزمة الفظيعة دي كل حاجة بتضطرب، يعني كل حاجة بتضطرب. فطبعا مهم جدا انها في الوقت ده تبقى مستقرة. طب حتى الست اللي مش بروفيشنال، كمية المسؤوليات وكمية الحاجات اللي هي مسؤولة عنها واللي بتقوم بيها لازم تبقى هادية، ولازم تبقى زي ما انت بتقولي مش هتموت جوزها وهتموت العيال. فاحنا بنتكلم على كواليتي اوف لايف. الدكتور بيشوف العيانة بيقيمها، لو شايف ان في ريسكس خطر عليها انها تاخده ما تاخدوش. لكن اللي ما فيش ريسكس، يعني ما فيش، هي ما عندهاش بريست كانسر، هي ما عندهاش هيستوري اوف جلطات او كده، تاخد وترتاح. ما هم عملوا الادويه ليه؟ علشان احنا نرتاح. وبعدين يعني احنا بنقدر نتابع المرضى ونطمن عليهم اول باول. لا، كواليتي اوف لايف مهم جدا. لو هي هتعيش في العذاب ده 20 سنه او اكتر، لازم طبعا يعني الحياه تبقى ليها شكل تاني، يعني طبعا. يعني دكتوره منى، هل العلاج لما بتقولي هو بقى متوفر في مصر السنه دي، هل ده هيبقى في متناول الناس ولا غالي قوي؟ متناول جدا، موجود في الصيدليات وسعره معقول جدا، مش يعني مش حاجه غاليه اوفر. فلا طبعا هيبقى متوفر. الفكره بقى ان احنا نبدا، وده اتغير اوريدي، وصل لنا في مصر. يعني هي اوروبا وامريكا خلاص الموضوع اتغير جدا، لدرجه ان في الفتره بتاعه الكوفيد دي من كتر الاستهلاك بتاع الادويه مش والمصانع ما كانش فيه، كان في ازمه في دول كتير. ده وصل عندنا في مصر ان احنا كاطباء لا، السيدات بتخش وبتطالب بده،
واحنا بقينا لا واعيين انه الله، طب ما هو في ادويه، والستادي القديمه دي خلاص عندنا ستاديز كتيره قوي اثبتت بعد كده ان الخوف الفظيع اللي احنا فيه ده ما كانش له اي لازمه، والست جايه بتشتكي وانا عايزه الست تبقى مبسوطه وسعيده ومرتاحه. لا اعتقد يعني ان انا وكل زملائي دكاتره امراض النساء في مصر متفقين ان ده الاتجاه، ان احنا نقرا اكتر ونتعلم اكتر عن الهرمون ريبليسمنت ثيرابي، وان احنا نوصفه للعيانين اكتر يعني. واضح انه في تطورات ايجابيه على الاقل على صعيد وجود العلاج ده. بس خليني ارجع لك بنفس السؤال يا سهى واقول لك ليه الستات في السن ده بتبقى invisible، السياسات العامه مش شايفاها، لانه هو كمان مش بس في القطاع الصحي بس، ما له علاقه يعني صحتهم الجسديه، بس كمان ما له علاقه بصحتهم النفسيه، ما له علاقه باحتياجاتهم. هل احنا بنتعامل مع الستات كأجساد تجيب أطفال، وبالتالي لما بيبطل يبقى الدور ده، عارف اللي هو يعني إنه هي السيدة أم، وبالتالي لو بطلت تبقى أم فبنبقى مش مهتمين، ولا ده عدم معرفة؟ يعني زي ما كانت الدكتورة منى بتقول، الدراسة الأكبر في أمريكا، وفي أمريكا بيعانوا من إنه مفيش إمكانيات وبحث علمي بيوجه للسن ده. هل دي ذكورية في كل حتة في الدنيا، ولا احنا عندنا الحالة مستعصية، ولا ايه؟ انا بتهيالي ان الذكوريه موجوده طبعا في جميع انحاء العالم، وجزء من المشكله طبعا هو ان اللي بيقدم الخدمه زي ما قلنا قبل كده ان هو مش على الدرايه حقيقيه باللي هو بيكتبه، او الاكسبيرينس او التجربه بتاعت الست يعني. فده جزء من المشكله الذكوريه طبعا، انه وان دي حاجه كمان ما فيهاش medical intervention واضح، يعني ما فيش تدخل طبي واضح. يعني الست الحامل هولدها، الست اللي عندها مشاكل في القلب هعمل لها عملية قلب، الست وهكذا. بس في الحتة دي لما تيجي بقى في حاجة يعني mental well being لحاجة خلاص هي الست كبرت وهي المفروض ان هي ده كده خلاص نهاية الدور، زي ما انتي بتقول نهاية دورها، فهي حاجة طب ما كل الستات بتمر بيها كلها، يعني وكلهم عدوا منها والمرحلة عدت، فأكيد أي ست هتقدر تعمل نفس الحاجة، هتمر بالتجربة. احنا بس اللي اتغير ان احنا وعينا بفكرة انه لا، هو دي مش لازم تكون تجربة انا اعاني منها زي ما انا بتعالج وبروح اجيب الادوية اللي بتعالجني، ما هو في دواء ده كمان. بس لازم المايند شيفت، لازم الناس اولا الست تبقى واعيه انه دي حاجه، فلازم نزيد ان ده بقت حاجه افيلبل، وان هي محتاجه تطلب ده، لانه هي برضو كتير من الستات وقفوا عند الدراسه. لا معلش يا سهى، لا مش كتير من الستات اللي انت بتتكلمي عليهم ولا بتقولي وقفوا عند الدراسه، دول ستات من طبقه معينه عارفين ان في الدراسه دي اصلا، وعارفين انه في حاجه اسمها هرمون الريبليسمنت ثيرابي. لكن انت هي الست بنطلب منها ان هي تشخص نفسها لما بيبقى عندها مصران اعور، ولا اللي بيبقى عندها انزلاق غضروفي، ما بنطلب ان الدكاتره ان هي بالظبط الدكاتره تشخصها وتفهم الحاله وتفهمها لها وتقترح عليها العلاجات. اشمعنى في دي عايزين الستات هم اللي يبقوا على وعي ودرايه؟ لا عندك حق طبعا. اما نيجي نتكلم على الفئات الاوسع من المجتمع، ده برضو هيرجع برضو لجزء من الرحله اللي بتخوضها الست من اول ما بتحمل وبعد ما بتولد، وجزء في كونسلنج بيحصل. المفروض ان المشوره دي اما تيجي الست بعد ما بتخلف بتبقى فاهمه انه هي عندها اختيارات في منع الحمل، وفي اختيارات كمان ان هي لو مش عايزه تحمل تاني. الجزء ده من العنايه للستات بعد ما بتخلف مش متوسع، مثلا مش موجود في جميع انحاء البلاد، ما بيبقاش جزء من البروتوكول ان هو يتقال لها ان هي محتاجه تتابع مع الدكتور حتى لو هي قررت ان هي مش هتحمل تاني، محتاجه برضو تكمل متابعه مع الدكتور. ومش متقال لها برضو ان هي هتوصل مرحله معينه وهتدخل سن اليأس، وده برضو محتاج متابعه مع الدكتور. ده ما بيتقالش طبعا من الدكتور للمريضه. المريضه بتمشي على حسب ان خلاص انا دلوقتي انا حامل فانا خلفت هروح للدكتور، بس مجرد ما الانترفنشن ده خلص الكونكشن اللي ما بين الدكتور والمريضه بينتهي. مع ان دي رحله فعلا ما بتنتهيش، اتس اون جوينج.
دي مشكلة دكاترة، يعني قصدي مشكلة القطاع الصحي، أو يعني إنه مشكلة دكتور، ولا مشكلة يعني برضو تاني دي حاجة أوسع؟ يعني أنا ما شفتش إنه الموضوع ده بيثار، يعني بجد يا ريت الناس تكتب لنا في التعليقات، سواء بيتفرجوا سواء بيسمعوا، إن هو كام مرة أثير الموضوع ده في نقاش عام. لو ممكن اقول هي حاجه شويه كالتشرال، حاجه شويه في الثقافه بتاعتنا. عامة الستات في المنطقة بتاعتنا في العالم ما بتتكلمش مثلا على الدورة الشهرية والآلام الدورة الشهرية ومشاكل، والبنات الصغيرين في المدرسة بيكتموا على الموضوع ده خالص، حاجة مكسوفين منها جدا. نفس الكلام المينوبوز مكسوفين منه جدا. يعني ما تلاقي سيدة فوق سن ال50 كده وقاعدة عمالة تهوي ومش عارف ايه، كله فاهم فيه ايه بس ما حدش بيتكلم. هي حاجة شوية ثقافية. لكن انا في رايي شويه ان ده برضو بيتغير، يعني زي ما حاجات تانية بتتغير ده برضو بيتغير. اولا في اطباء كتير بيشرحوا للعيانه ان انا المفروض اشوفك مره في السنه، زي ما بتروحي لدكتور السنان مره في السنه، زي ما كده تروحي لدكتور النساء بتاعك مره في السنه يطمن عليكي. والحقيقه انا لقيت عيانين كتير جايين بيقولوا انا داخله على السن ده، هو انا المفروض اعمل ايه؟ طب قولوا لي اجي لك كل قد ايه؟ طب اخد ادويه ايه؟ طب كده هي لسه ما دخلتش، بس ايه يعني طبعا ليه بتفرق من الوعي ومن الطبقه، يعني اكيد بتفرق. الطبقه الاجتماعيه والقدره الماديه. القدرة المادية اكيد طبعا، اكيد طبعا القدره الماديه. فاحنا بدون شك لازم نبتدي نركز بقى انه حتى الطبقه اللي هي بتروح تكشف في الوحده الصحيه او ده يكستند ليهم، ان دول كمان على فكره دي عندها شكوى، ولازم احنا نهتم بيها ونقول لها خدي بالك على فكره انت فوق سن ال40 لازم تعملي ماموجرافي مره في السنه. انت يمكن الحمله بتاعه سرطان الثدي دي بتساعد في ده، ان انت لازم تطمني على صحتك العامه فتعملي كذا، انت المفروض تاخدي فيتامينات وتاخدي كالسيوم وتعملي رياضه وتعملي شوفي هشاشه العظم. يعني نزود ده، ما احنا بنقول حاجات كتير، بنقول السكر وبنقول الضغط، نزود دول فيهم يعني. فانا رايي ان الدنيا بتتحسن والدنيا احسن، وشايفه حواليا كده من يوم ما انا بدات شغل ودلوقتي شايفه التطور ده. لا دلوقتي السيدات بيتكلموا، الدكاتره بيتكلموا، الادويه بقت افيلبل، فالدنيا اختلفت شويه يعني، الوضع اختلف. موافقاكي تماما ان غالبا الدكتوره الست بتبقى متعاطفه اكتر مع المريضه، بس لا في اطباء زملاء ليا كتير رجاله لا داخلين في التخصص ده وفاهمين وشايفين ومقدرين جدا ان دي حاجه مهمه فاهمينها يعني. بس هنا يمكن يكون جزء من الحل. يعني انت تاني يا دكتوره منى بتشاوري على حاجات اوريدي موجوده ومش محتاجه امكانيات، يعني او في امكانيات اوريدي مخصصه لها. يعني لما تقولي حمله سرطان الثدي، لما انا بفتكر قبل كده مثلا كمان الحملات اللي هي كانت على تنظيم النسل، يعني احنا دايما عندنا ده. يمكن اللي ناقصنا انه النظره اللي هي مش هقول ذكوريه عشان الناس ما تفضلش بقى تتضايق وتقول لك بتقولوا كلام كبير وكده، بس النظره اللي هي مش واخده بالها من الستات واحتياجاتهم في المراحل المختلفه دي، تبتدي تتقلع النضاره دي ونشوف احتياجاتهم. فيبقى واحنا بنتكلم على سرطان الثدي بنتكلم كمان على مينوبوز ومينوبوز. بنقول للستات ان هو انا اعرف اصدقاء ليا كتير جدا وناس متعلمات لما بيبتدوا يبقى يمروا بالاعراض دي ما بيبقوش عارفين هو ايه. انا انا ليه مره واحده بقيت بتحر، او مره واحده شعري بيقع، او مش لانه ما فيش حد بيتكلم في المجتمع، ولانه في فكره الاستحياء دي اللي هو وبالتالي صانع السياسات كمان ما بيشوفش ده. فلو احنا عندنا حملات صحيح. هرجع مثلا لموضوع الكونتراسبتيفز وموانع الحمل. يعني كان في دراسات مثلا بتوري انه الوحدات الصحيه، لو الوحده الصحيه عندها نوع واحد بس من موانع الحمل، الست ممكن هتاخده عشان هي اتقال لها ان انت محتاجه تاخدي ده بعد ما تخلفي على طول. بس لو تعبها ضايقها لاي سبب من الاسباب هتبطله، هتحمل ومش هترجع الوحده الصحيه. لو ده اختلف شويه بقى في مشوره بقى اتقال لها بصي يا ستي ده بيعمل كذا وكذا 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 وكذا، ده ممكن يناسبك على حسب انت صحتك عامله ايه، او وفي الاوبشن ده وفي الاختيار ده وفي الاختيار ده، ده ده الانسب بالنسبه لك، بس انت ممكن تختاري. وفي جميع الاحوال انت محتاجه ترجعي لي كمان مده معينه اقول لك نتكلم اكتر ونشوف الاوبشن ده الاختيار ده مناسب ليكي ولا لا. ده ما بيتعملش. ده ممكن اقول ليه؟ عشان انا عارفه بقى الوحده الصحيه بيروح فيها دكتور يا دوبك لسه بتخرج ما بيعرفش يعمل حاجه خالص، ما اتعلمش يركب لولب
ما اتعلمش يعمل سونار، ممكن غالبا شغال من غير سونار، شغال من غير اختبار حمل عشان يتاكد انها مش حامل قبل ما يركب. يعني فدي فعلا وده غلط طبعا. المفروض اللي يروح يبقى لا اكسبيرينسد، علشان هو ده الاساس. احنا موضوع تنظيم الاسره ده في منتهى الاهميه، كروشال يعني احنا ما عندناش فكره يعني انا عايزه اربط الفكره تنظيم الاسره، او اي ثينك المثال اللي كانت سهى بتقوله كمان مرتبط بانه يبقى نفس فكره عرض الاختيارات ده فيما له علاقه بالبيري مينوبوز، فيما له علاقه بالمينوبوز، انه يبقى فيه المعرفه وعرض الاختيارات والاختيارات هو متاحة. بس بالنسبه للمينوبوز ما كانش فيه خيارات، ما كانش فيه حاجه في مصر أصلاً. ما كانش افيلبل. اوكي، فده الوضع هيتغير. لكن بالنسبه لوسائل تنظيم الاسره لا متوفره. طب هسألك سؤال، احنا ما عندناش فكرة البرايمري كير دكتور، يعني اللي هو الجنرال انه اي حد يروح. صح جدا، التخصص ده برضو دخل. يعني احنا دلوقتي في القصر العيني عندنا قسم اسمه فاميلي ميديسن، طب الأسرة. طب الاسره هوبفلي ده زي بره، ما هو الجي بي هو اللي بيبدا طبعا. يشوف كل الاسره طبعا. ويحل كل المشاكل الاول. طبعا. ولما تبقى المشكله مستعصيه بقى، طبعا ده في بلد زي مصر مهم جدا، بس احنا اللي نطينا الحته دي ودخلنا بقى على التخصصات والاساتذه الكبار لا طبعا الفاميلي دكتور ده او الفاميلي فيزيشن ده هو ده اللي هيحل حاجات كتير قوي، من ضمنها الفاميلي بلاننج، تنظيم الاسره، والمينوبوز ومشاكل المينوبوز يعني. فانا موضوع تنظيم الاسره ده عشان انا شخصيا مهتميه بيه جدا، هو طبعا عايز يتهندل بطريقه مختلفه. الحملات اللي انتوا بتقولوا عليها دي تبقى مستمره، ما تبطلش، وتاخد شكل جديد عشان الناس تبتدي تبقى اتراكتيف. وهنا بقى عشان انت بتتكلمي على العنف، لو في عنف بقى بيتحط على الستات، هو عنف من جوزها عشان موضوع وسائل منع الحمل، هو عنف مباشر من جوزها. هو في طبقات كتير للاسف، هو زي ما انت بتقولي، هو شايف ان الست دي وعاء تخلف عيال، فهو مش فارق معاه بقى صحتها، ترتيب العيال. هو عنده تارجت، عايز عدد معين من الاولاد، وعايز عدد معين من الصبيان الذكور. فلو دول ما جوش هيفضل ورا مش مهم بقى عملت 6 قيصريات 7 قيصريات، هتموت الولاده الجايه ولا هتعيش، هي صحتها عامله ازاي. ده عنف. وهي الست بتيجي بشكل واضح بتقول انا لو ما خلفتش العيل رقم مش عارف ايه هيطلقني، هيتجوز عليا، مش عارف هيعمل فيا ايه. ده عنف. وحته ان المسؤوليه بتاعت منع الحمل دي مسؤوليتها هي لوحدها، ده برضو عنف. هو مين قال انها مسؤوليتها هي لوحدها؟ فيلومها لو حملت بالغلط بقى. لو عندنا وضع العكس، الراجل اكتفى وحملت بالغلط او ما استخدمتش الوسيله، او على فكره ما هو انت كمان ممكن تستعمل، او انت ممكن تفكرني او تساعدني، فاهماني؟ ده برضو نوع من العنف الشديد جدا على الست. وانا بشوفه بقى كل يوم في البراكتس بتاعي، كل يوم في قهر محطوط على الست في موضوع الخلفه، في عدد العيال اللي هتجيبهم، في نوع الطفل اللي بتجيبه. وبالتالي طبعا بنخش بقى في عدد قيصريات كبير وولادات وكومبليكيشنز ومشاكل، وكل ده محطوط عليها هي، لود عليها هي اللي لازم، هي اللي بتشيله لوحدها. طب ايه يا سهى؟ ايه نعمل ايه في الراجل اللي معتبر ان تنظيم الاسره ده مش تبعه، ده مش شغلي، مش شغلتي خالص، صحيح. ولا يسأل عليه وما يوافقش، تقول لي هو مش هيوافق. ما هو بس هو ده جزء من المشكله، صح؟ لانه يعني صانع القرار بيتعامل على انه تنظيم دي مسؤوليه الست، بيكلم الست بالظبط. الاعلانات كلها بيكلم الست، الاعلانات بتخاطب الست بتروح لوحدها للدكتور. الراجل ده مش جزء اصلا من العمليه دي خالص، ولا متابعه الحمل، ولا لا هي ماما وحماتها وخالتها، هو ملوش دعوه، متفرج او بيدفع فلوس بالظبط. فالاوتريتش الحقيقي او التواصل الحقيقي اللي محتاج يتعمل، كمان محتاج يتعمل للمجتمع والرجاله بالذات، لانه هم محتاجين يفهموا مسؤوليتهم. يعني ان ده زي ما انت بتقولي، ان طول ما صانع القرار بجد بيتعامل مع الحملات دي على ان هي احنا لازم نبقى women tailored، وان احنا نتكلم بس السيدات اللي في فئات معينه ومجتمعات معينه والكلام ده كله، طول ما هو مش هينجح. بس هو عاجبني قوي ان هم بيشوفوا الستات بس في لحظه اللي هي يبقى عليها مسؤوليه او عبء، فتبقى دي حاجه بتاعتها وتبقى الست واضحه وظاهره فنتوجه لها بالرساله دي. صحيح. لكن لما يبقى حاجه حق او مسؤوليه، او ان احنا نديها، يعني يبقى في ريسورسز لما تحتاجه هي الخدمات الصحيه، يبقى لا احنا بلايندد او معميين وشايفين ان هو الذكور زي الاناث وكلنا جندر نيوترال، مفيش ضرر على الاقتصاد، احنا كويسين. بالظبط. طيب خليني اخدكم وهنا تاني، يعني حتى في الحكايه دي برضو واضح انه احنا يعني في حلول وحضراتكم قلتوها، من اول البرايمري كير لاشراك الزوج، لانه يبقى صانع القرار شايف ده. خليني بقى اخدكم
مشكلة، ويمكن دي تبقى الجزء الأخير بقى، اللي هي فكرة يعني تحكم الست في جسدها، أو إنه هي يبقى عندها كنترول على جسدها. في إحصائيات، دي بقى عندي فيها إحصائيات يا دكتورة منى، ليها علاقة بالدكاترة اللي بيرفضوا يعملوا عمليات للستات غير لو في زوج موافق أو أب أو أخ، وإزاي ده كمان بيستخدم ساعات كوسيلة عقابية. يعني كان في يعني حالات مشهورة جدا اللي هو زوج متخانق مع الزوجة وعايزها تبريه وهي عندها كانسر، مش موافق على انه هي تعمل استئصال الرحم، وفضل الكانسر يعني يزيد وينتشر وكذا، وهو بيقايدها على ده. فكرة انه هو عندنا احصائيات بتقول، استطلاعات رأي، اسفة، استطلاعات رأي سئل فيها الأطباء، لو أنت عندك مريضة ومحتاجة إنه هي تعمل عملية ضرورية في الرحم أو حاجة ممكن إنه هي تؤثر على عذريتها، هل بتعملها لها؟ كلهم أو الأغلبية العظمى رفضوا وقالوا لازم يكون يا أب يا زوج يا حد يوافق على ده. إيه ده؟ طيب انا عايزه اسالك على القانون. هل بصي احنا البراكتس على ما اتذكر في القصر العيني، لو كنا في اي لحظه مثلا هنعمل ربط للانابيب او هنشيل الرحم لحاجه طارئه، او حتى كنا دايما بنمضي الزوج والزوجه، يعني الزوجه بتمضي بس لازم ناخد موافقه الزوج. والحقيقه انا كنت قريب قاعده مع حد بيبراكتس اعتقد في فرنسا، وقال ان حتى فرنسا بيمضوا لازم يمضي كونسنت، معرفش ليه أيوة، هي الذكورية دي فرنسا دي ملك ملوك فانا عايزه انا طبعا ما اعرفش القانون، هل فعلا في قانون بكده؟ هم بيخافوا يسالوا، يعني بيخافوا ان الزوج ده يرفع قضيه يقول انت ما خدتش موافقتي ان انت تخلي مراتي دي ما تخلفش تاني. طيب انا ما اعرفش ده قانون، لكن طبعا لو هي ست مش قاصر وفوق ال21 هي من حقها انها تمضي وتقول له لا شيل الرحم او اربط الانابيب. هي حرة يعني جسمها. بس انا ما اعرفش، قولي لي انت ادرى بالقوانين، انا ما اعرفش. يعني انا هقول لك حاجه، هو سواء وجود قانون او غياب القانون، في جزء من المشكله برضو في الاعتقاد نفسه اللي عنده الدكتور. يعني انت هتلاقي خايف. هو في مش بس لائحة، الخوف. هو في اللائحة الطبية بتقول موافق انه لازم موافقه. بس طبعا لو انت بتتكلمي على حاجه تاثر على حياتها، يعني انا يعني فهماني، يعني احنا بنضطر ما هي الحالات بقى القيصريات الكتير دي في اخرها بتنتهي بنكد ان احنا بنضطر نشيل الرحم، فده بيبقى emergency، بيبقى حاله طارئه، فيعني بنمضي اللي موجود، اللي واقف بره بنمضيه وخلاص، ما احنا عايزين ننقذ حياه العيانه. ايوه، بس انا سؤالي هنا وسؤالي يا سهى، ليه يبقى انه الست هتعمل حاجه في جسدها ايا مكان اللي هتعمله بقى، هتشيل شعرها، هتشيل رحمها، هتشيل، ليه يبقى في طرف لو هي فعلا يعني راشده عاقله زي ما الدكتوره منى بتقول، حد تمت 21 سنه فعندها ذمه ماليه منفصله، عندها كل حاجه، نيجي على جسدها مش جسد حد تاني، نطلب من شخص تاني ايا مكان انه يوافق؟ ليه؟ طبعا ما هو يعني هو ده مش مقبول باي شكل من أيوة، الاشكال. غير ان هو مش مقبول، اشرحي لي الاول ليه احنا بنعمل كده وبعدين بيقولي لي انه مش مقبول. ما هو طبعا هو يعني احنا زي ما احنا قلنا، هي يعني هو في الاول في الاخر اللي صنع القوانين دي كان من الاول اللي احنا ورثناه كان رجاله هم اللي قرروا ان ده حاجه، ان هم اللي ادرى، ان هم اللي ادرى، وان هم جزء كبير من الملكيه للست هو اللي بيمتلكها طبعا، فان هو عنده الحق ان هو يمتلك ده طول ما هي بتخلف العيال اللي هما بيتسموا باسمه في الأول وفي الآخر يعني. فدي قوانين وقرارات احنا توارثناها، وللأسف بتتورث من جيل لجيل من جيل. وفعلا يعني أنا دلوقتي لو انتي سألتيني ايه الأولوية في القوانين، هقولك مراجعة القوانين، لأن في كمية قوانين وقرارات يعني قديمة جدا وملهاش أي معنى، والمفروض إن احنا نتكلم فيها كمجتمع وإن احنا نرفضها. عندي دي أولوية كبيرة جدا من إن احنا نقعد نروح نسن قوانين جديدة بتجرم وبتجرم وبتجرم وبتجرم، وفي الآخر احنا مش متأكدين التجريم ده كله هيجيب نتيجة ولا لأ. بس فعلا في حاجات احنا ما بنعملها، لو قدرنا إن احنا نراجع قانون زي ده ويبقى في حوار مجتمعي حقيقي، ده هو ده اللي بيغير الفكر. أنا كنت عايزة أقولك يا دكتورة إنه للأسف في دكاترة نفسها
ممكن تكون بتعمل ده مش بس عشان هي خايفة من العقاب، بس عشان هي مقتنعة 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 إن ده طبعا حاجة أساسية إنه تتعمل، أساسية إن هي إنه طب ما الزوج طبعًا ليه ليه حق. علشان لا عشان فكرة الحمل، علشان الحمل ده حاجة بتاعتهم هما الاتنين، فمتهيألي هما بيفكروا بالطريقة دي، يعني ان ده الحمل ده حاجة بتاعتهم هما الاتنين، فانا لما اشيل الرحم او اربط لها يتخانق الانابيب معاها، يطلقها، هي يعني طبعاً تحل مشكلتها هي مع جوزها. انت مالك؟ آه، جسمها هي آه. تعمل فيه، هي جايه ايوه لك. ايوه هو نفس الشخص اللي بيقول لها لا احملي تاني وتالت أيوه ورابع أولاده. ويعني ايوه ده جوزها بيقول لها كده. الدكتور اللي هو مش قريبها هو مال؟ يعني انا افهم لو ما تقولي لي جوزها اتخانق معاها ان هي عملت حاجه كده، افهم اقول لك نشتغل على الوعي وكده. لكن اللي فعلا ما فهموش انه شخص ملوش اي علاقه بالموضوع، وقانون المفروض شايف ان المواطنين سواسية، يشوف انه في مواطن اللي هو في الحالة دي مواطنة بالغة راشدة عاقلة ما بس تقدرش تتصرف في جسمها دون موافقة ذكر. لا بس لا في البراكتس انا بقى ببراكتس وبشوف سيدات غير متزوجات لا ما امضتها هي كافيه جدا. احنا بنعمل حاجات لسيدات غير متزوجات يعني دلوقتي يعني كتير جايين عايزين يجمدوا بويضات علشان يحفظوا خصوبتهم عشان الوضع اللي احنا فيه المجتمعي، يعني سن الزواج اتاخر وسن الخلفه اتاخر. فبحس ان دي حاجه بتدي للست empowerment رهيبه جدا وجايه وطبعا بتبقى فوق سن 21 وبتقول انا يعني مش عارفه هتجوز امتى وعايزه وطبعا امضتها هي بس كافيه ده جدا. عندكم انتوا برضو لا لا براكتس لا في اي لا دول مش محتاجه امضه حد تاني، يعني دي واحده انا حالات كتيرة جدا ناس اعرفهم كان في حاجات صحية يعني مطلوبة، سئلوا على الزوج، ولو ما فيش زوج طب في اي حد تاني معاكي، اخ معاكي. يعني انا الموقف الوحيد هو الموقف بتاع شيل الرحم او ربط الانابيب، ان الست دي هتبقى مش بتخلف تاني. احنا البراكتس بتاعنا كان دايما، انا بتكلم بقى على القصر العيني، ان احنا لازم نمضي الزوج. قانونيه ده وحق الست انها تمضي لوحدها، لانه احنا ما تقدروش تعملوا غير كده. لازم انفذ. بس فحلوا ايه بقى يا سهى؟ يعني انت بتقولي انه لازم مراجعه القوانين، طبعًا. انه مش نراجع القوانين علشان العقوبات، بس نراجع القوانين اللي فيها النوع ده من التمييز. طب خليني اسالك ليه القوانين دي، يعني احنا بنشوف ان الحركه النسويه بتشتغل على حاجات كتيره جدا، ليه الحاجات دي يعني ما اتغيرتش؟ علشان المقاومه عنيفه، ولا علشان يعني المقاومه من الدوله، ولا المقاومه من المجتمع، ولا ليه لسه إن في القرن ال21 نبقى بنتكلم على ده؟ احنا عندنا صانع قرار اما بيحاول يعالج المشكله دي للاسف مثلا بيجرم يبدا، يعني زي مثلا اما جينا نتعامل مع التحرش في 2014 عملنا قانون لتجريم التحرش. تمام، لطيف جدا، حلو قوي. بس انا عايزه اقول لك ان من اول امين الشرطه للضابط لوكيل النيابه للقاضي شخصيا مش مؤمنين ان دي حاجه المفروض تتجرم. نفس الحاجه في العنف الاسري مثلا. ايه مين القاضي ده اللي هيحكم ضد زوج عشان ضرب مراته؟ مفيش قاضي هيعمل كده طبعا. مفيش قاضي راجل هيعمل كده. بس معلش هتيجي بالمثابره، هتيجي بالمثابره، اكيد لازم نستمر. وبعدين هي كلها تعليم وثقافه، تعليم وثقافه. الناس دي لما تتعلم، كل ما تتعلم احسن، وكل لما ثقافتها تعلى شويه نظرتهم هتختلف. بس يمكن كمان انت لما بنقول تعليم وثقافه، لان احنا بنشوف ده حتى في فئات عاليه التعليم، ان انت محتاجه كمان نوعيه التعليم تبقى فيها بالزبط. يعني انا حضرت واقعه انه وفي مكان من المفروض يعني من اكثر الاماكن بقى المنفتحه خارج القاهره وكده، واحد ضرب واحده قدامي في الكومباوند، ومشيت على كل حد موجود من اول الامن لجار قاعد في كل، ما احنا مش عارفين، ما يمكن تكون مراته. فانا بقى كنت متصوره عند اول واحده اقول له يعني لو مراته يضربها كده، يقول لي طبعا كله يعني فالثقافه كمان محتاجه ان هي تغير، يعني مش كانه ثقافه وخلاص، ثقافه فيها فكره انه ليه الحاجات دي ما ينفعش. انا احب جدا ان يعني زي انا متفقه معاكي تماما، هي مش بس التعليم، احنا عندنا literacy rate عالي، مش وحش يعني، بس هو النوعيه، ايه المناهج اللي الاطفال دي بتتعلمها.
بتهيألي ان انا حكيت لك القصه دي. انا ببص على المنهج بتاع ابني اللي في سنه 6، بياخد السؤال عباره عن هو ليه، لماذا يجب على المراه ان تعمل. يعني اطفال في 6 ابتدائي هنتكلم عنها لماذا يجب على المراه ان تعمل. ده سؤال غريب جدا الصراحه. يعني احنا يعني احنا المفروض نكون بندي افكار للجيل الجديد دي مختلفه تماما. انا مش مهتمه ان هم ياخدوا سنه زياده ولا سنه اقل. انا فعلا مهتمه بالنوع الماده اللي هم بيتعلموها دي، والنوع الماده دي بتخليهم بني ادمين شكلهم عامل ازاي. مش لسه مؤخرا كنت يعني كنا بنتكلم على افلام وكده، ففي فيلم مشهور ونزل مؤخرا، مش مثلا في السبعينات ولا كمان من 10 سنين، كمية الاحتفاء، وفيلم اتس بيست سيلر يعني مصري. كمية الاحتفاء في يعني في تحرش لفظي بالستات واللي هو الخبط وكده، وكمية الاحتفاء. وده بقى تشوفي مغنيين مشهورين بيعملوا كده، تشوفي ممثلين، وانه مفيش يعني انهي نوع من الثقافة. لما احنا بنتكلم على انه رقابة بتبقى شايفة ان انت لو طلعتي مش عارفة مين بيعمل ايه يبقى ده انت بتهيني لكن مهنة فلان. بيفوتوا على ده. بيفوتوا بالظبط. الحاجات دي طبعا. لكن انه الستات عشان الناس تطلع- بتحب كده، هو ده اللي رائج يعني. بس ما هو بقى بقت البيضة العشوائية. بقت البيضة ولا الفرخ. هي الناس بتحب كده لأنه هي بتتربى على ثقافة فيها استحلال للمرأة وجسدها وكل ما له علاقة بيها، ولا فنرجع نقول احنا بنعمل بقى تعليم ومنتجات ومش عارف ايه تخدم على الثقافة دي. نكسر الحلقة دي ازاي؟ يعني احنا بجد فعلا محتاجين نبدأ من فوق لأنه التغيير الحقيقي بيبدأ بتغيير المنهج أو تغيير التفكير لأمور المرأة وخصوصا صحة المرأة. طول ما صانع القرار مقتنع إنه دي حاجة هامشية وهنخليها حاجة إن هي المرأة دي مجرد بنعتني بيها بس وقت الخلفة، واللي قبل كده واللي بعد كده مش مهم، أو إن هي واخدة حقها وطالما ما بتموتش في أوضة العمليات يبقى احنا كده تمام. طول ما هو ده المبدأ اللي احنا بنبدأ منه لنظرة المرأة وصحة المرأة هنفضل في نفس المكان. لو بدأنا نفكر بشكل أوسع ومتعمم ومتعمم على جميع المجالات إنه المرأة دي محتاجة فعلا إن هي يبقى التعامل معاها بالسياسات مختلفة في مجالات مختلفة، ساعتها نقدر نبدأ نتكلم بمشاركة حقيقية من النساء طبعا. يعني برضو مش هنرجع ونقول ان صانع القرار هو اللي هيعمل ده لوحده من غير ما يبقى بيسمع من الستات. طيب سهى، انت قلتي 3 حاجات: مشاركة النساء في صناعة القرار، ومشاركة واسعة وحقيقية مش مشاركة شكلية ان احنا نجيب كام ست. قلتي مراجعة ترسانة القوانين اللي عندنا، مش بتجريم عقوبات بس القوانين العادية، مش قانون التحرش في حد ذاته، القوانين، مراجعة القوانين عشان نشوف ايه اللي فيها في تمييز ضد الستات ونغير. وقلتي الحاجة الثالثة هي فكرة التعليم، انه احنا نبص على المناهج اللي عندنا، نبص على الممارسات اللي عندنا سواء في التعليم سواء في الثقافة، ونشوف ايه اللي بيشجع على تحرش او نظرة دونية للمرأة او كذا ونغيره. دكتورة منى. تعليم. وحدي مثال جيد جدا يعني موضوع ختان الإناث. احنا بقالنا كذا سنة طبعا البوليسي يعني في ضغط جامد من كل الجمعيات، فالحقيقة حصل شيء إيجابي جدا إن احنا في الكورس بتاع النساء احنا بندرس قصة ختان الإناث، وأنا كنت بدي المحاضرة دي وحطت لهم في آخر المحاضرة القانون لما تعدل بقت بدل جنحة بقت جناية عايزة أقولك أنا إحساسي من الطلبة إن الدنيا دي اختلفت خالص. العيال دي اتعلمت ان ده، وبقولها لهم بشكل واضح وصريح، بوريهم صور وبقول لهم ده، وبقول لهم كل ده مفيش اي حاجه تبرر ان انا اشيل الكلام ده الا السرطان، وسيبكم بقى من الكلام ده، في قانون بيجرم ده. الدكتور والاب والهو ايفر كان له علاقه بالقصه دي يخش السجن ويتاخد منه رخصته وما يشتغلش تاني ابدا. حاسه ان ده فرقت جامد جدا، يعني حاسه ان احنا لما دخلنا ده في المنهج ولما درسناه للطلبه في الاندر جراديوت، والخطه يعني ان ده يتدرس يعني في كل مرحله، يعني سنه اولى وهم بياخدوا تشريح يعرفوا ايه ختان الاناث وايه الحتت اللي بتتشال، في سنه 5 في كورس النساء في الجراحه، لان مفيش حاجه في الجراحه بتوصف العمليه دي. فحاسه ان احنا لما عملنا كده ولما بنعمل كده ان دي هتفرق. التعليم
رأيي إن التعليم هو ده اللي هيفرق. لما أنا whatever بقى موضوع أنا باتكلم فيه مع الطلبة في المدرسة، إن أنا دايمًا بامشّي فكرة إنه الست زي الراجل، وإن الاتنين عندهم مشاعر وعندهم أحاسيس وعندهم جسم وعندهم أمراض ممكن تصيبهم. إن أنا لما أأكد على ده وأقوله من والطفل صغير في المدرسة لحد ما يخش الجامعة whatever بقى كلية هو داخلها، ده بدون شك هيفرق. طيب أنا عادةً ما باضيفش حاجة وبانهي اللي بعد كده، بس دي لأنه هي حلقة أنا يعني مهتمة بيها جدًا بشكل شخصي، فعايزة بقى أنا أضيف إنه صانع السياسات كمان يبقى عارف في كل السياسات إنه الستات والرجالة متساويين بس ما هماش زي بعض، ممكن احتياجاتهم تختلف، طبعًا. وبالتالي إنه إحنا يبقى عندنا وعي وإحنا بنعمل المخصصات وإحنا بنسن القوانين، ما نبقاش شايفين أن المواطن هو ذكر في سن معين، إحنا ساعات بنشوفه في سن معين ودين معين ونسن القوانين على ده. في حاجة مشهورة عندنا في السياسة اسمها يعني الحجاب، حجاب الجهل، إنه إن أنتِ لمّا بتسني القوانين تبقي مش كأنِك مش شايفة ده هيتطبق على مين، علشان تقدري تعملي قانون عادل. أنا بس باضيف عليها فكرة إن إحنا نبقى شايفين إنه الشخص ده اللي إحنا الveil of blindness ده يبقى ممكن يبقى ذكر وممكن يبقى ست، ودول ممكن يبقوا احتياجاتهم مختلفة. شرفتوني ونورتوني واستمتعت جدًا، جدًا بالنقاش، ويا ريت الحلقة دي الناس تسمعها وتتفرج عليها، مش ما تحوّلش، لأنه أنا عارفة إنه في ناس كتير أوي هتقول لك إيه صحة المرأة، بلا مرأة بالهَم بقى، خلّينا نشوف حاجة تانية، لأنه مش بس لأنه هي نُص المجتمع، بس لأنه دي فعلًا حاجات بتحقق العدالة وبتخلّينا مجتمع صحّي أكتر وكلنا عندنا عافية أكتر. ميرسي يا دكتورة منى. شكرًا. شكرًا يا سهى. ميرسي.